عشان هيك لاحظ انه اسرائيل ما بلشت حربها الا من بعد البيجر ثم السيد حسن نصر الله. تخيل انه في حدا عم بينقصف، عم بيهرب لينام على الرصيف، بيجي واحد تاني بيقول له ما بدي اياك على الرصيف، قوم انت عم بتشوه منظر بيروت. حزب الله هو حزب انا دائما هيك اوصفه، استخدامه لعقله اعلى بكتير من استخدامه لسلاحه. أنا لما كنت قاعد بحضر خطاب السيد حسن الأول والثاني، إنه في بالنا إنه هلأ شو بده يساوي لفلسطين، بس العامل المحلي اللبناني مش كثير حاضر. صح. تمام. انا شبه متيقن انه نسبة المؤيدين للاسناد هي فوق ال 75%، فوق ال 75% من الشعب اللبناني والمجتمع اللبناني. مستوى التنسيق هو على مستوى جيد جدا، أوكي. ولكن بعتقد هو دون أن يملي أحد على الآخر بموضوع إمتى بتفتح حرب أو إمتى بتعمل عملية أو ما بتعمل عملية. فأنت فتخليت في خانة مفتوحة لقضية التوريط. طب بشار، هاي المعارك المكشوفة اللي خاضها حزب الله في سوريا كمان نزلت من مستوى الحس الأمني تبعه؟ أكيد ما بيكون في الحس الأمني أنت وعم بتقاتل طرف مثل إسرائيل. إذا بدي احترم عقلي بدي أقول أنه لا، في فعل، في حدا مشارك أكبر من حركة حماس. ما في معلومات؟ خلينا نقول ما في معلومات. مش هن الإسرائيليين قالوا أنه هي بدنا نخلي حزب الله وبيئته كل ما يفكروا بقتالنا ينظروا بوجوهها للناس. صح، هن قالوا نحن بدنا إياه ما تقتل لحتى يضلوا يشوفون قدامهم. تحولت للدافع للقتال. تحولت عكسية تماما. مرحبا، أنا اسمي بشار اللقيس، إعلامي وكاتب لبناني، مختص بالشأن الإسرائيلي وشؤون الإسلاميين عموما. انطباعي عن الحوار أنه كان يعني قدر الأستاذ أحمد يحشرني بالزاوية بأكثر من مرة، بمعنى حقيقة كان في بعض الأسئلة المحرجة ولكن المستحقة والجميلة. وأعتبر أنه حاولت قدر المستطاع أني أمشي بين الألغام، بين ألغام الأسئلة اللي كان عم بيسألني إياها، فإن شاء الله أكون قدرت أتجاوز هالامتحان البودكاست حقيقة. شكرا لكم، تابعونا. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي، وضيفي لليوم العزيز الصحفي والإعلامي والكاتب بشار اللقيس. أسئلة كتيرة فعليا طلعت حول 7 أكتوبر من الناحية اللبنانية، عن دور حزب الله، عن توقعاتنا من حزب الله، غالبية نظراتنا وغالبية التحليلات لأداء حزب الله والتفاصيل أو دوره الأدوار التي قام فيها تحديدا في خلال 7 أكتوبر على مدار أكثر من سنة و3 أشهر كانت من نظرة فلسطينية بالأكثر. لفتني في حديثي وتعرفي على بشار أكثر أنه هنالك نظرة على الواقع اللي مر في حزب الله، مرت فيه الحاضنة ومرت فيه أيضا لبنان ككل. على مستوى ما بعد 7 أكتوبر كان هنالك شيء مختلف كان لابد من تقديمه في هذا البرنامج لفهم حزب الله ما بعد 7 أكتوبر، حاضنة حزب الله اللي دائما أو أهالي الجنوب اللي دائما فعليا بيعرفوا أنفسهم بفلسطين، وأيضا فعليا موقع فلسطين بالنسبة لحزب الله للحاضنة وللبنان ككل. ففي هذا الحوار فعليا بساعدنا نفهم أكثر ما قبل 7 أكتوبر من ناحية لبنانية ومن ناحية حزب الله أكثر وما بعدها. أنا استفدت كتير من هذا الحوار، رجع صفت لي إياه بشكل مغاير، وبنفس الوقت ساعدني أفهم الإشي خارج سياق فلسطين، لأنه غالبية توقعاتنا كانت من لبنان من الحزب قائمة على إحنا شو بدنا أكثر من إنه هم شو بيقدروا وأهالينا في لبنان شو بتحتمل. قبل ما أبلش بدي أشكركم مقدما على اشتراككم في قناة اليوتيوب، قنوات الاستماع، ومشاركتكم هذا المحتوى مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيه. شكرا على تفاعلكم مع هذه الحلقة، مع هذا الحوار، ومشاركتكم معي أفكاركم، مقترحاتكم للمواضيع وللأسئلة. المقترحات اللي بتبعتوا لنا إياها قاعدة بتخلينا نكون أقرب لكم دائما. وشكرا لكل من يستمر في دعم بودكاست تقارب من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك بنبدأ. سعد صباحك. أنا وياك بزبطش فعليا أي مقدمات رسمية، خلصنا المرحلة هاي.
اهلا وسهلا فيك. اهلا وسهلا فيك. وهيك يعني هي امتداد لجلسات طويله. طبعا طبعا. بشار، اول شيء بدي اسالك، كنت هذا يعني مش راضي اسالك اياه، بس احنا في شيء شعوري عاطفي. طوال 7 اكتوبر احنا يعني الاخبار متمركزه بغزه وعلى اهالي غزه. المصاب كثير كبير هناك، ولكن ايضا في مصاب في جنوب لبنان. فكنت لما بطلع على معاناة الناس، على هدم البيوت، على كمان حتى حالة النزوح اللي موجودة، بيجيني شعور أصلا يعني قد شو شعور الناس هذه يعني. كيف شو أخبارهم، كيف حاسين؟ ليك هلا في شيء له علاقة بهوية جبل عامل. يعني عادة تاريخيا جنوب لبنان لحد قدوم السيد موسى الصدر، يعني خلينا نقول نهاية الخمسينيات، كان يسمى جبل عامل. يعني هيك الناس بتسميه. حتى بلبنان يعني السياسيين اللبنانيين كانوا ما يسموه جنوب لبنان، كانوا يسموه جبل عامل، يعني كأنه منطقة يعتبروها خلص هيدي كأنه إلها حكمها الذاتي أو إلها خصوصيتها اللي مش معتبرينها من ضمن النسيج اللبناني. طبعا هذا نتيجة أشياء، نتيجة رهانات صارت بأواخر مرحلة الانتداب وبداية الاستقلال، وكان فيها رهانات من بعض الشخصيات العلمائية بالجنوب مثل السيد عبد الحسين شرف الدين على أن يكونوا الشيعة بجنوب لبنان جزء من الدولة العربية الهاشمية اللي كانت ببلاد الشام. وهذا الرهان على ما يبدو لم ينجح، فكان الرهان الفرنسي هو الناجح بإقامة الكيان اللبناني يعني وتثبيت هيدي الكيانية. وبناء عليه دايما شعر الجنوب بنفسه أنه هو كأنه ما له علاقة بالدولة، والدولة تعاطت مع الجنوبيين كأنهم هن خارج النسيج الوطني أو خارج الاجتماع السياسي اللبناني. في كتب مهمة بالموضوع على فكرة، يعني أورليخ من أهم ربما اللي أرخوا العلاقات الإسرائيلية اللبنانية، في عنده كتاب هيك اسمه المتاهة. فبيقول فيه إنه كان في أكثر من شخصية لبنانية بما فيهم رئيس الجمهورية بشار الخوري، كان دائما ما يقترح يبعث بطرق غير مباشرة للوكالة اليهودية إنه إذا فينا نبعث أهل الجنوب على العراق ونخلص من طوشتهم. ولكن أهل الجنوب خليني أقول علاقتهم العضوية بفلسطين تاريخية. أنا في شيء ربما بالتاريخ بكتب التاريخ ما نلاقي، كنا هيديك المرة عم نتحدث فيه بسهرتنا، إنه مرة من المرات أنا وعم بحكي مع ستي يعني والدة أمي اللي هي من الجنوب، وكانت ساكنة بصغرها بطيبة، منطقة محاذية لأصبع الجليل. فكانت عم تحكيني عن خيا، عم نحكي قبل 48، اللي كان ينقل السلاح من سهل حوران للمقاومين بالجليل، للمقاومين الفلسطينيين. على ما يبدو يعني أنا أقدر أن تكون هيدي المرحلة بين 36 وال39 يعني بالانتفاضة أو بالثورة الكبيرة اللي صارت. فما كانوا يشعروا أهل الجنوب أنه الجليل هو شيء تاني أو فلسطين هي شغلة تانية، لا هي جزء من هويتهم، جزء من كيانيتهم. وبالتالي عشان هيك يعني أنا بشوف بالرغم من أنه ممكن العالم العربي كله تفاعل مع قضية 7 تشرين يعني وطوفان الأقصى واللي صار من بعده، ولكن أهل الجنوب باي ديفولت بالتعريف الطبيعي لهم بيلاقوا حالهم أنه هن جزء مما يحصل على الأرض الفلسطينية، وبالتالي هن جزء من هيدي المعركة. معنويا ممكن تشوفها، يعني انت وعم بتشوف الناس، انت وعم بتشوف الاطفال، مش عم بحكي يعني بغض النظر عن التوجهات السياسية للناس، وبغض النظر عن الخارطة السياسية اللي ممكن نقراها هلا بعد شوي، بس الناس بطبيعتها تشعر انه اهل فلسطين هن اهلنا، ونحن جزء من هيدي القضية، ونحن جزء مما يقع على اهل فلسطين، جزء عضوي. وبالتالي من 7 تشرين صعودا كنا عم نشوف انه المواجهة وإن كانت محدودة بالجنوب بالبداية، ولكن الناس كلها كانت عم تقول طيب ونحن شو بدنا نعمل؟ يعني تلقائيا أنا برجع بقول بعيدا عن السرديات السياسية، الناس بحب الحالة الطبيعية انه طيب الحرب بغزة ونحن شو دورنا؟ نحن شو لازم نعمل؟ كنت اسمعها هيدي من الناس العادية، وربما هيدي ما بعرف قد ايه اللي بيعرفوها. ربما لو لم يشارك أو لم تشارك المقاومة عندنا بلبنان كان في سؤال كتير كبير عند الناس، إنه إذا هلأ ما شاركنا نحن إمتى منشارك؟ وهذا كتير بيعنيني صراحة، لأنه بحسه إنه
هذا أصدق شيء، يعني بمعنى أنا أقرأ حركات المقاومة بطريقة شوي معكوسة. بالنسبة لإلي حركات المقاومة عموما بلبنان هي مش مشاريع دولتية ومشاريع إقليمية ومشاريع ما بعرف شو مسقطة على الناس. لا، هي الناس بالأساس بدها تقاوم، وكانت عم بتفتش على من يدعمها إقليميا أو عربيا أو دوليا. بتلاقيهم بيفرحوا بفنزويلا إذا أعطت مواقف مؤيدة للمقاومة، يعني مش نتيجة إنه جاييهم شيء من الموضوع، لأنه مسألة المقاومة هي جزء من هويتهم، جزء من نسيجهم الاجتماعي وخيالهم الاجتماعي عن السياسة، عن لبنان، عن منطقتنا. فكنت تشوف إنه الناس بتنقصف بيوتها، بس بالمقابل الناس مش عم بتفكر ببيوتها قد ما عم بتفكر إنه طيب وأهل غزة إذا نحن عم بيصير معنا هيك، أهل غزة شو عم بيصير معاهم؟ أنا هيدي كنت شوفها بشكل شبه يومي. ودائما هون عم بحكي عن مزاج شعبي، بتشعر انه مثل انه نحن مهما قدمنا هذا قليل قدام اللي عم بيقدموه اهل فلسطين واهل غزه. هلا حاضرب مثلا، انا ما بحب هلا بطلع مثل عم بيعمل دعايه لحال، انا بيتي راح بهيدي الحرب. رغم هيك بعتبر اني استحيت باي لحظه احكي انه بيتي راح. شو بيتي راح؟ اللي بيشوف اللي صار باهل غزه يعني بيعود له عين اصلا يقول انه بيتي راح او شيء من املاكي راح او الى اخره. هذا برجع بقول هو منه موقف سياسي. هذا جزء من هويتنا، مع العلم أنا ماني من الجنوب، يعني من أقصى شمال شرق لبنان، بس هذا جزء من هوية ربينا عليها. العلم الفلسطيني ما كان، يعني أنا بذكر ببيوتنا القدس والعلم الفلسطيني والشيء اللي خصه بالمسألة الفلسطينية هو منه شيء خارج ونحن عم نتعاطى معه كمسألة خارجية. لا، هو جزء من يومياتنا وأدبياتنا، جزء من حياتنا اليومية. وما تنسى شغلة كمان هيدي يعني هيك بالذاكرة الشعبية، الفلسطينيين عم بحكي كحالة مجتمعية بعيدا عن التنظيمات، كان لهم دور كتير كبير بمسألة التعليم عنا بلبنان، نتيجة انه الفلسطينيين ممنوع يشتغلوا كتير أشغال وأعمال بلبنان، بتعرف بموجب قانون العمل اللبناني. فما كان عندهم إلا أنهم يعلموا، يعني المتعلمين من الفلسطينيين كان ما عندهم طريق للعمل بلبنان إلا من خلال التعليم. والتعليم هذا بحكم التقسيمات اللي عندنا بلبنان كان يصير بمناطق محددة، غالبها هي مناطق إسلامية. عشان هيك أنا بذكر أنه تقريبا كل أساتذتي، يعني اللي كنت سواء ببعلبك، ونفس الشيء ممكن ينطبق هذا الشيء بصور وبقرى صور وصيدا وإلى آخره، كل أساتذتي فلسطينيين كلهم، يعني أكاد أقول 90% منهم فلسطينيين. والحكي عن فلسطين أثناء التعليم والدراسة هو مش مقرر بينعطى على الطريقة هيك الحزبية أو السياسية أو شيء، لا، ممكن يكون عم بيحل لنا سؤال ماتيماتيك رياضيات وبلحظة يحكينا عن الصاروخ، أو يكون عم بيحكي عن البروجكتايل، عن يعني ما بعرف شو بدنا نسميها، الشيء المنحني، الحركة المنحنية، وشوي يتحول الحكي عن الصاروخ، وشوي يتحول الحكي عن المقاومة الفلسطينية. ولو عندها صواريخ، هيدا عم نحكي بالتسعينات كان بعد ما عندها هذا الشيء، انه لو عندهم صواريخ شو كانوا عملوا، وشوي ينتقل الحكي ل 82 وغيره. بذكر مرة من المرات، وهيدي قصة مهضومة، كان عندي استاذ شاف معاي، كنت صغير يعني بالمرحلة الابتدائية، فأنا جايب معاي بالشنطة دبابة، يعني هيك مجسم صغير لدبابة أو ملالة يمكن هيك كانت أو شيء. فشافها الأستاذ فقال لي: شي هيدي اللي معك؟ فقلت له: ملالي. قال لي: هيدي شو بدك تعمل فيها وقت تكبر؟ طبعا كنت يعني اعتبر اني عم بشاغب بقلب الصف، يعني عم بلعب بالوقت اللي هو عم بيعلمنا. فقال لي: وهيدي لشو؟ فقلت له: لنقاتل إسرائيل. قال لي: يعني هيدي انت وقت تكبر بدك يعني تستخدم شي مثلها لتقاتل إسرائيل؟ قلت له: إيه. قال لي: هو أنا كان لازم طلعك يعني من الحصة من الصف، بس لأنه بدك تقاتل إسرائيل فلا، خليك. فبعتبر هيدي العلاقة هي علاقة عضوية، مش علاقة مصطنعة، برجع بقول عبر سياسات وعناوين كبرى مسقطة على المجتمع. لا، هذا هو مجتمعنا، يعني المسألة الفلسطينية مسألة حاضرة جدا بالهوية اللبنانية عند بعض الفئات اللبنانية، لحتى ما أقول عند الكل. طيب، غير التحليل، في قصة بحياة كل حدا فينا اللي عملت له الصدمة أو الكهرباء الأولى
اللي خلت هذه العلاقة من دبابة صغيرة لشيء مكتوب على حيطة لصورة لإشي فاعل أنت بتشتبك فيه في اليوم يوم. بحالتك بالعلاقة مع فلسطين بتتذكر الصورة الأولى أو واحدة من الصور الأولى اللي عملت لك هاي الصدمة؟ بتذكر كان في معرض عاملينه ببعلبك، على ما أذكر أنه الحرس الثوري الإيراني كان عامله. يعني هلا أنا ما بذكر مين الجهة أو شيء، بس بذكر أنه على رأس العين في منطقة عنا بيقولوا لها مسجد الإمام الحسين، قدام المسجد كان في معرض. هيدا عم نحكي يعني أنا أعتقد أنه 89 بهالسنوات، 89 90 هيك شيء. فبذكر أنه كان والدي ووالدتي رايحين على رأس العين وأخديني معاهم، ففاتوا على المعرض. فبالمعرض في رسومات أطفال وفي صور. أنا ما بنسى في مشهد من الانتفاضة الأولى لامرأة فلسطينية محجبة هيك مثل حجاب نساء أهل الجنوب عنا، واقفة عم تصرخ على الإسرائيلية أو شي بحرم المسجد الأقصى. فكانت هيدي الصورة محطوطة، وكان في ولاد راسمين هيدي الصورة، يعني راسمينها هيك بأشكال هيدي المرأة اللي عم تصرخ، وهيك الناس اللي على درج المسجد الأقصى. فبذكر هيدي كانت أول انطباع عندي إني في شيء علق بذهني. وبذكر أمي صارت تدعي على الإسرائيليين يعني وقت اللي شافت الصورة. فعلقت براسي هيك فكرة إنه الإسرائيليين هن اللي عم يظلموا، حرام الفلسطينيين شو عم بيصير فيهم وكذا. ما كنت فهمان القصة كاملة، بس بذكر إنه هيدي يعني يمكن اللحظة الأولى اللي انطبع فيها بذهني إنه علم فلسطين بيعني لنا. كنت شوفه بالشوارع بالسوق، يعني شوف العلم الفلسطيني، بس ما عرفت طبيعة العلاقة العاطفية معه إلا بهيدي اللحظة. بعتقد هيدي اللحظة اللي تكونت. طب هلأ كمان في إشي مركب بالعلاقة مع فلسطين. أحيانا بحس قلت لك بتحبوا فلسطين بس بتحبوش الفلسطينية. اوكي. احيانا بحس المشكله فعليا هي مع فكره فلسطين هي دلاله على وجود الاحتلال الاسرائيلي اللي هو الخطر الاسرائيلي. في إشي مركب، تعرف في تداخل اكثر من عامل في هذا الإشي. ممكن نفككه بمعنى هذه العلاقه اللي انت بتحكي عنها اللي هي جميله وعظيمه، بس اذا بدنا نفككها لاكثر من مركب يعني كيف بدنا نشوفها؟ اوكي. لك في شيء له علاقه. انت بتحب فلسطين والفلسطينيه ولا؟ انا بحب فلسطين والفلسطيني. دايما بقول لهم يا خي بدلوا لي هالهويه اللبنانيه، يا خي خذوا هويه اللبنانيه واعطوني هويه فلسطينيه. لا، انا بتعنيني الهويه الفلسطينيه لانه هي هويه مقاتله، لانه هي هويه تتكثف فيها رمزيات لها اصيله لها علاقه بشعوبنا. وهذا الشيء بشوفه يعني سبحان الله. اليوم كنت عم شوف هيك الصبح مجموعة أطفال فلسطينيين بغزة عم بيدبكوا، عاملين دبكة. ما قدرت استوعب المشهد، كل هذا الدمار اللي حولهم، كل هالنكبة اللي حولهم. يعني بالحالة الطبيعية هالأطفال لازم يكونوا مأزمين نفسيا ومش يعني مشلولين، مش قادرين يتحركوا. قايمين عم يعملوا دبكة، وتحس إنه الدبكة هي بتعطي شوي مثل بتعبر عن روح الانفعال بداخل الإنسان. فشو هالحياة اللي عنده، شو هالطاقة اللي عنده. بعتقد إنه كل فلسطيني بجواته في هيدي الطاقة، تحس انه في طاقة. هلا بغض النظر هيدي الطاقة كيف تطلع بعدين. بالهوية اللبنانية، بالمسألة اللبنانية الفلسطينية في أكتر من شغلة. خليني أقول بداية الهوية اللبنانية بأصل تكوينها قامت، عم نحكي هون أصل تكوين لبنان، قامت على فكرة فيها شيء من العنصرية. خلينا نقول الهويات عادة كيف تتشكل. هي إما بتتشكل نتيجة تغاير أو تمايز ثقافي تاريخي اجتماعي أو جغرافي. يعني ممكن يكون لنقول نهر الدانوب هو فاصل بين شعوب بشمال الدانوب وجنوب الدانوب، ممكن يكون في سلسلة جبال فاصلة. ومرات وقت ما بيكون في شيء فاصل بين هالكيان ومحيطه، غالبا بتصير الهوية تقوم على سرديات عنصرية تدعي شيء من التميز. واللي بيشوف الأدبيات اللبنانية الأولى لميشيل شيحة، ولا بيشوف شو اسمه شارل مالك، ولا بيشوف لهالناس، بيشوف دايما في حديث عن القرية اللبنانية المتميزة والحياة الاجتماعية المتميزة عن أنا هلأ ماني عارفان
يعني ماني عارفان بشو القرية اللبنانية متميزة عن القرى المحيطة، سواء مثلا الساحل السوري أو على الميل الثانية الجليل ووصولا لفلسطين. ما ولا بعرف إشي. شو هو المميز. ولا إشي. ما في شيء مميز. ولا إشي. بس بتعرف حتى قصص الاحتلال بتخليك تشوف إنه هي نفس القرية، نفس الطبيعة، نفس الشجر، نفس الشوارع، نفس الحفر، نفس الشيء، ونفس القصص تبعت إنه هون كان في جيب جيش للاحتلال بأخذ الشباب على باب القرية، يعني حتى هي نفسها. فبالتالي ما كان في شيء مميز بالهوية اللبنانية بالأساس لحتى تنبنى هيدي الهوية، أو لحتى يعني يخلق شيء اسمه لبنان. لبنان ولد يعني مش بحاجة هلأ يصير حديثنا عن لبنان، بس إنه تعرف في كان نوع من الكيانية المسيحية اللي كانت تتطلع إلى وطن ما متميز عن محيطه، وهذا اللي خلى إنه ينبنى لبنان. وغرفة تجارة ليون يعني كان لها دخالة أساسية بنشوء لبنان بخريطته الحالية اللي بنشوفها. فبالتالي قامت الهوية اللبنانية على سرديات تقول إنه نحن مميزين عن محيطنا. بشو مميزين؟ موقع لبنان الاستراتيجي، هول كانوا يدرسونا إياهم، إنه موقع لبنان المتميز بين الشرق والغرب، يعني اللي هو نفس موقع سوريا واللي هو نفس موقع فلسطين يعني. ومجموعة سرديات إنه بيناتها القرية اللبنانية المتميزة والأغنية اللبنانية المتميزة وبالتالي هي كل ما كانت عم تقوى الدولة عنا بلبنان كانت تقوى سرديات التميز اللبناني عن المحيط. هي مرحلة جدا مهمة على فكرة، يعني مرحلة خليني أقول فؤاد شهاب اللي هو أول رئيس بلش يمأسس فكرة الدولة عنا بلبنان. فؤاد شهاب ومن بعده شارل الحلو، يعني عم نحكي من نهاية الخمسينيات، من 58 ممكن نحكي 67 أو 70، يعني نحكي عن هيدي السنوات. بهيدي السنوات صار في تكثيف لفكرة فيروز على سبيل المثال، إنه فيروز هي الهوية اللبنانية. صار في وكان في صراع كتير كبير، يعني هيدا عم نستطرد شوي، بين أم كلثوم وقوتها الناعمة بمنطقتنا وخلق فكرة فيروز وما له علاقة بالهوية اللبنانية والهوية الشامية لبلاد الشام عموما. على كل حال كل ما كانت عم تقوى الدولة كانت عم بتقوم أو عم تقوى معاها سرديات التميز اللبناني عن المحيط، وهي بتضمر شيء من العنصرية تجاه الفلسطيني، العنصرية تجاه السوري إلى آخره. ثم أنا بعتبر هون اللحظة الفارقة 69 بعد اتفاق القاهرة. بعد اتفاق القاهرة ومجيء الفصائل الفلسطينية إلى لبنان، هيدي قضية أنا بعتبرها اجتماعيا لم تحل بأي معنى. بعدك لحد هلأ وقت اللي بتقعد مع أي حدا من أهل الجنوب باعتبار أنه الفلسطينيين إجوا لعندهم، غالبا ما تكون سرديته سلبية عن الوجود الفلسطيني من بعد 69 جدا. وغالبا وقت اللي تقعد مع الفلسطينيين بتسمع سردية مغايرة كليا. أنا برجع على شغلي، الفترة نهاية الستينيات السبعينيات كانت مرحلة المد الثوري ذات الطبيعة الشيوعية، أو يغلب عليه الهوى الشيوعي نوعا ما. والفكرة الثورية نحن ثوار، وهي الأممية الثورية شي بيشبه خلينا نقول شي جيفارا ورحلته الطويلة. شي جيفارا مثلا كانوا الفلاحين نفسهم ما يحبوه كتير، يعني إنه هذا بيجي بيدعوس لنا بأرضنا، مش سائل عن أرزاقنا. بيروح لدرجة إنه اللي وشى عنه بالأخير هو واحد من المزارعين، إنه كان متضايق منه إنه هذا بيجي هو وجماعته بينزعوا لي كل هالأرض ولا كأنه في حدا موجود. فكانت هيدي الأدبيات موجودة عند الفصائل الثورية عامة، يعني هي جزء من إنه خلص نحن لا صوت يعلو فوق صوت البندقية، وإذا سقطت يدي فالتقطها، وعرفت شو كفي، إنه ما تسأل عن شيء. بعتقد إنه كان في ممارسات ثورية فلسطينية خاطئة بالجنوب، لم تلحظ المسألة الاجتماعية، وهذا بعتقد في ناس تنبهوا له، يعني بيناتهم الأستاذ منير شفيق على سبيل المثال، اللي يعني أسس لفيلق الجرمة أو الكتيبة الطلابية وهيك، وكان يقول دايما وأنا سمعنا منه إنه حتى يحكيها مع أبو عمار، إنه يا أبو عمار ما بيجوز علاقتنا تكون بالمجتمع بهالطريقة. ما بيجوز يكون نحن فايتين على مجتمع مثل كأنه ما قلنا علاقة فيه، مش سائلين عنه. هذا المجتمع بيتعاطف معنا ما بيتعاطف معنا، بنجي بنحط الراجمة بنرمي الصواريخ بيجي الطيران بيضرب الضيعة كلها آخر همنا. ما بيجوز نتعاطى بهالطريقة. وكان دايما يدعي الشباب عنده إنه لازم تنزلوا على المساجد
تصلوا مع الناس، وقت قطاف الزيتون تنزلوا تقطفوا الزيتون مع الناس. وبالتالي انتم لازم تكونوا جزء من النسيج العضوي لهذا المجتمع. لدرجة بسمع انه كانوا اهل الجنوب وقت اللي يعرفوا انه كتيبة الجرماء، الكتيبة الطلابية او فيلق الجرماء، لا يرتاحوا، يعتبروا انه هالأوادم. اما لا وقت اللي يجوا فتح يعني، فلا يعتبروا انه هالفتح بيعتدوا على الناس، بيعملوا سلوكيات مش ظابطة الى اخره. وطبعا بطبيعة مجتمع محافظ تقليدي قروي مثل المجتمع الجنوبي ريفي بطبيعته أقلها بهيديك الفترة، طبيعي أنه تكون أي حادثة صغيرة بتترك أثر كتير كبير. يعني مرق شي شاب، لطش له شي بنت، عمل. أنت مجتمع محافظ، عم تحكي عن مجتمع محافظ حتى لو ما كان متدين بهيديك المرحلة. بس هذا المجتمع طبيعي بده يعمل ردة فعل كتير كبيرة، وبصير الشغلة الصغيرة يشوفها مقابل 1000 شغلة حلوة. طبعا هل كان المشهد كله هيك؟ لا. وأنا سمعانة من أكثر من شخصية فلسطينية مثلا أنه ببيت أهله للسيد محمد حسين فضل الله اللي هو يعتبر من أهم الرمزيات الدينية عنا، ووالده للسيد محمد حسين فضل الله الله يرحمه كان من أهم المجتهدين والرمزيات الدينية كمان عنا. ببيت أهله كان في مقر العمليات لحركة فتح. مقر العمليات يعني كانوا اخدينه مكان عسكري، مش بغياب أهله، بحضور أهله. وبالتالي مش صحيح انه كمان كانت العلاقة دائما هي علاقة طردية او علاقة فيها شيء من التنافر او غيره. لا، ربما اقول انه هناك انطباع بالسرديات الشعبية تقول بانه الفلسطينيين ما كانوا بيراعوا خصوصيتنا. طبعا كان في احداث صارت من بعد هيك عززت هذا الشعور. خليني اقول العلاقة غير الودية بين السيد موسى الصدر وياسر عرفات عززت هذا الشعور. ثم اللي عززوا أكتر حرب المخيمات للأسف، يعني اللي صارت بين حركة أمل يعني حركة فتح بشكل أساسي أبو عمار. هيدي الاشياء كانت توصل تعزز، خليني اسميها السرديات الهامشية. يعني ربما لو كانت علاقة السيد موسى الصدر بياسر عرفات علاقة طيبة وحلوة مثل ما كانت علاقة السيد موسى الصدر مثلا بمنير شفيق بأبو فادي، ربما ما كان المشهد أو السرديات بهالطريقة. حتى لو كان في بعض الوقائع اللي ما بتعجب الناس كانت دابت مع الوقت. ربما لو لم تكن حرب المخيمات عندنا بلبنان لم تكن السرديات بهالطريقة. خليني أقول دائما في علاقة ما بين الواقع والسياسي، دائما بيعملوا فيدباك لبعض. يعني الحدث السياسي ينعكس واقعا واجتماعيا، والمسائل الاجتماعية تنعكس سياسيا. فخليني أقول أنه في نقطة هي هيك عملت نوع من الحساسية أو ما بعرف شو بدنا نسميها. على كل هذا المشهد باعتقادي تغير من نهاية حرب المخيمات ونهاية الحرب الأهلية عندنا بلبنان وولادة حزب الله. بولادة حزب الله، حزب الله يعني هذا وإن كان ما كتير يحكى عنه يعني بهيدي الفترة، صدامه الأول كان مع حركة أمل، يعني إنه هو صدام التنافس داخل نفس البيئة. وبالتالي لم يشعر الفلسطينيين تجاه حزب الله مثل ما كانوا يشعروا مثلا تجاه حركة أمل، إنه لا حزب الله لم يقاتلنا. أنا بعرف بعض العلماء اللي يعني كانوا محسوبين على الحالة الإسلامية واللي كانوا موفدين من إيران عاشوا بالمخيمات، يعني مثل السيد محسن الطبطبائي عاش بالمخيم، ما كان يطلع من المخيم وقت حصار المخيمات، يعني إنه لا أنا بموت مع أهلي الفلسطينيين. فبالتالي كان في علاقة هيك ودية وطيبة. طبعا كان بنفس الوقت في ظهور للحالة الإسلامية، يعني سواء الجهاد الإسلامي بفلسطين، ثم حركة حماس بالانتفاضة الأولى، ثم حزب الله ببداياته. كانت هيدي الحالة كتير فيها تعاضد وتغذية راجعة على لكلا الأطراف. وبالتالي لا بدأت الأمور تتحسن والأمور تذهب بالنحو الأفضل من نهاية الحرب الأهلية عندنا بلبنان. فكانت العلاقة أنا أعتقد يعني وصلت لمرحلة لا في علاقة ودية حقيقية، بغض النظر برجع بقول عن مشاكل اجتماعية لها علاقة بطبيعة النسيج اللبناني. ليك عندنا بلبنان في شغلة يعني هي هلا عم نحكي لأنه فلسطيني لبناني. عندنا بلبنان في كتير خطابات من التعالي والفوقية والعنصرية تجاه اللبنانيين بين بعضهم البعض. يعني
لا برجع بقول انه هي عم نحكيها بغض النظر عن مواقفنا، نحن عم نسرد سرديات اجتماعية. اجمالا ينظر انه المسيحيين بينظروا بفوقية على المسلمين، المسيحيين بين بعض الأرثوذكس بينظروا بفوقية على الموارنة، خليني أقول سنة الساحل بينظروا بنوع من الفوقية أو التميز عن شيعة الساحل، باعتبار أنه نحن كنا أهل بيروت، نحن كنا أهل صيدا، هالناس إجوا وافدين على الضواحي الفقيرة، على أحزمة البؤس. بين الشيعة بين بعضهم يعني بتلاقي انه اهل الجنوب في عندهم نظرة من هيك خليني اسميها نوعا ما قد تكون من الفوقية على اهل البقاع، اهل البقاع في عندهم نوع من الحساسية تجاه اهل الجنوب. هي طبيعة النسيج الاجتماعي عندنا بلبنان، هو بطبيعته بيفرز مثل هيدي المسائل. في كمان نقطة كنت أشوفها مع أخبار القصف والتعاطي والاشتباكات. كنت أشعر بأنه في كتابات، في كتاب لبنانيين، يعني بتعرف في ناس بلبنان مرتاحة مع عنصريتها. يعني طبعا. مش بتردد، مش بحكي لك أنا مش قصدي أكون عنصري. لا بيقول لك هو عنصري مرتاح وافتخر. هو بيحكي لك هي مش عنصرية، هو كذا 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 كذا. بس كنت أشعر إنه في حالة من عن جد النظرة الدونية حتى لأرواح أهالي الجنوب، يعني بكل فكرة المعارك، بكل فكرة صح. التصدي، بكل فكرة العداء لإسرائيل. فزي كأنه في ناس هيك بتشوف إنه المشكلة، مشكلة الاحتلال هي مع مشكلة أهل الجنوب، مع قرى الجنوب بشكل أساسي، وإحنا ما لناش أي علاقة فيها، وإذا في مشكلة لازم هم يحلوها مع بعض يعني. وحتى الأخبار التفاعل معها، تفاعل المجازر، بتعرف تتعمق هذه النظرة. يعني انت بتصير تشوف انه اذا العيلة اللي موجودة في الجنوب هي شايفة انه هي محاصرة ظهرها فعليا بخلال المعركة، قدامه الاحتلال ومن وراه فعليا ناس تنتظر موته او تتعامل معه بشكل دوني. صح. هو عندنا لبنان، انا قلت انه كنت يعني ما بديش احكي عن الموضوع اللبناني بتفاصيله، بس لا ما بدي. بس لانه هيدي لابد منها يعني عن جد، لانه اللي قاعد برات لبنان بيحتار انه شو هالمشهد هذا اللبناني. لا يعني هو مشهد مركب، مشهد مركب بطريقة سريالية. لبنان تأسس النخبة السياسية الأولى اللي شكلت لبنان، واللي كان يعني يغلب عليها ما يسمى بالمارونية السياسية. كانت بتنظر انه لبنان تقريبا من جزين، اللي هو خلينا نقول شرق صيدا، اللي هي اول منطقة من الجنوب، من جزين الى الكورة تقريبا. يعني خليني اقول هي مساحة جدا متقلصة من لبنان، اللي خليني اقول انه المارونية السياسية تعاطت انه هذا هو لبنان المفيد. يعني كل الاطراف لا تعنيني، عكار اخر همي، منطقة البقاع آخر همي، منطقة الجنوب آخر همي. أنا ما يعنيني هو منطقة الكيانية المسيحية، منطقة الوجود المسيحي. برجع بقول بغض النظر، أنا بالنسبة لي لا تعني لي هذه العناوين شيئا، إنه المسيحي والما بعرف شو الكذا، يعني أو أقلها ليست هي المعيار بالتقييم السياسي والقراءة السياسية، بس عم نحكي نحن ما كان يحصل تاريخيا يعني. لا انا يعني مصر ادخل بهذه التفاصيل شوي، لانه بشعر جزء حتى من التعاطي مع حدث بيصير داخل فلسطين او مع الاحتلال، بانه اهالي الجنوب يشعروا، تحديدا اهالي الجنوب بشعروا فعليا انه الاحتلال مشكله شخصيه يعني صارت، بمعنى انه حتى شكل التعاطي، بتعرف لما طولت الحرب هلأ ب7 أكتوبر صار في شعور بأنه بقية أو بعض المجموعات السياسية أو التيارات السياسية زي كانوا صار في إشارات أنه يستعدون للانقضاض على هذه المنطقة أو هذه الحاضنة. فأنت بقصد في إشي بصفي أنه مشكلة يعني في حالة مع أي حدث بصير مع الاحتلال أو مع فلسطين أو مع أي ضربة أو معركة داخلية مع الاحتلال، أهالي الجنوب بشعروا فعليا بأنه هذه مشكلة موجودة شخصية عندهم. صح. وهم فعليا بخضوها، قد يكون مع فلسطين أو قد يكون فعليا ضد الاحتلال، أو إذا بنفع نفصلهم أو بنفعش نجمع أو بنفع نجمعهم، يعني كيف بدك. بس هذا الاشي اللي بيخليهم يشعروا فعليا بلحظة مثل 7 أكتوبر وإحنا وين. صح. وهذا الاشي اللي بيخليهم يستشعروا انه هلا انضربت غزة بكرة احنا نضرب، احنا صح. تهجروا غزة احنا رح نتهجر يعني. وهذا كمان بيخليهم دائما يشعرون دولة بتحسسهم انه هي مش سائلة عنهم. هلا ابسط شغلة، هلا انا اللي بقعد بسمعه هلا من خطابات رئيس الجمهورية عنا ورئيس الحكومة،
انه نحن لبنان صار بيئة ممتازة للعرب الوافدين، اهلا وسهلا، يعني قصدا الخلجان اللي بيجوا على مناطق معينة عندنا بلبنان، انه اهلا وسهلا فيهم، ولبنان وعم بيدقوا لهم ويرقصوا لهم فرخ دبكة بالمطار وما بعرف شو. في ناس حاليا يوميا بشكل شبه يومي عم تنقتل بالجنوب وعم تنقصف، ما حدا سائل عنهم. يعني في اكثر من انه حاكم مصرف لبنان عنا يا عمي. انا في شيء بلبنان لهلا ما فهمته طبعا، واعتبر انه بعض الاحزاب السياسيه عندنا بلبنان تتحمل المسؤوليه. هلا بحكي عنها. يعني هلا بيجي للنقد، بس تخيل انه حاكم مصرف لبنان اليوم الموجود، نسيت اسمه، كريم سعيد، الموجود كحاكم مصرف لبنان اللي انتخب هلا، بيكتب مقال من بعد أسبوعين من الحرب الشاملة علينا، يعني ببداية تشرين 24، وبيقول لابد من إقامة منطقة عازلة بين لبنان وإسرائيل. هاي المنطقة العازلة بتبلش من الدامور إلى الناورة. يعني على فكرة حتى اليمين الإسرائيلي، يعني حتى نتنياهو نفسه، الليكود نفسه ما بيحكي هذا الكلام. يعني اقصى حدا منهم هن قالوا، خليني اقول اليسار عموما، كانوا عم بيقولوا انه بدنا نبعد المقاومه 7 كيلومتر. يعني اكثر واحد عايش احلام هيك تلموديه قال انه الجنوب بدنا نطلعهم شمال النهر. عندنا حاكم مصرف لبنان بيقول لازم نعمل منطقة عازلة من الدامور اللي هي بتبعد عن بيروت 15 كيلو إلى الناقورة. مش بس هيك، بيقول لازم نزرعها بالألغام، نعملها ممرات محددة، ويكون في طيران استطلاع 24 على 24 يتبع للأمم المتحدة ولقوات متعددة الجنسيات وللإسرائيليين لمراقبة ومنع تسلل أي مقاوم باتجاه الجنوب. نحن طبعا أنا أعتبر هون أنه في من يتحمل المسؤولية. الدولة بلبنان تركت لسنوات، حتى يعني بالرغم من يعني اجى السيد موسى الصدر ثم حركة أمل حزب الله إلى آخره، بالرغم من هذا التقل اللي كان بيعبر عن تقل سياسي شيعي، إلى أنه هذا الرصيد لم يستخدموه بتفعيل حضورهم الحقيقي بقلب الدولة. لا، بقت الدولة هي مقدار انه خلص، انه نحن نسكت على الدولة بكل مصايبها، لانه بدنا اياهم يسكتوا على سلاح المقاومة وما يخلقوا اشكالية لها علاقة بسلاح المقاومة. فبالتالي انا اعتقد انه يعني هادنا الشباب زيادة عن اللزوم، الى درجة انه اليوم انت بتطلع بخطاب الدولة اللبنانية هي منه خطاب طبيعي. يعني حتى بالحرب، انه جيب لي اي دولة، هلأ نحن بتركيا، هلأ ما بعرف مين، اليونان تعمل مشكلة مع تركيا، هل يمكن انه يطلع طرف تركي ويحمل المسؤولية لطرف تركي تاني؟ عادة وقت الحروب بالدول الناس خلص بتتوحد، اقلها منه قبلان بيسكت. بس ما بتصير بتاريخ الدول انه في حرب من دولة عم تعتدي عليك من سنة 48 انت كل شوي بتطلع بتحمل المسؤولية لطرف لبناني، وبيكون شغلك صبح وظهر وعشية بماكيناتك الإعلامية تحميله المسؤولية. وبيكون أكتر من هيك في ممارسات للعقاب الجماعي. اليوم أبسط شغلة، هلأ قبل ما نبلش البودكاست كنت عم بحكي مع أحد الأصدقاء يعني المطلعين على المسائل الاقتصادية عنا بلبنان، عم بسأله إنه في إعادة إعمار، يعني عم تخبر شيء في إعادة إعمار؟ قال لي لا، ما في إعادة إعمار. يا جماعة يعني أنا هي بعد ما أنا هي ما بقدر أتخيلها، إنه عنا الدولة بلبنان ما قبلت أي حدا يجيب مال يوزعه على الناس لإعادة الإعمار، إرضاء للولايات المتحدة أو رضوخا للضغوط اللي عم تعملها الولايات المتحدة. بالمقابل هي تشعر الدولة بأساس بنيتها ورؤيتها. وقت عم بحكي الدولة عم بحكي عن مؤسساتها، رئيس جمهورية، رئيس حكومة، هي الكيانية كلها، المؤسسات كلها، مصرف، حاكم المصرف إلى آخره، بيشعروا إنه هاي الحرب مش حربنا، وهال الناس اللي ماتوا عشان قضايا تانية، يعني دفاعا عن إيران، دفاعا عن فلسطين، كله ما بيعنينا. بس ما في عنوان لبناني لموت هال الناس أو شهادتهم، وما في عنوان لبناني لهالدمار اللي لحق فيهم. وبالتالي يعني إذا قعدنا أو فكرنا بموضوع الإعمار أو جينا لنحكي بالإعمار، هي منا عليهم، مش إنه هني مواطنين وهن إلن تقل سياسي وهن إلن التقل الأكبر السياسي.
معركة مثل المعركة اللي صارت عنا بلبنان، إذا بتعمل استفتاء بلبنان إنه مين مع جبهة الإسناد ومين ضد جبهة الإسناد، أنا على يقين بعموم البيئة الإسلامية وبأجزاء ضخمة جدا من البيئة المسيحية وأجزاء ربما أضخم منها بالبيئة الدرزية، هي مع الإسناد ومع معركة الإسناد. أعتبر أنه ربما تكون أكثر معركة شرعية بالمعنى الدولتي، يعني بالمعنى الوطني اللبناني، صارت من 48 لليوم، من 43 من تاريخ استقلال لبنان لليوم، هي معركة الإسناد اللي كانت المقاومة عم تعمل عنا بلبنان. أولا لأنها كانت قضية إنسانية تهز الإنسانية كلها على سطح الأرض. يعني المواطن الأمريكي اللي عايش بأمريكا، يعني بيرني ساندرز نفسه الديمقراطي اللي عايش بأمريكا، كان عم بيحس إنه في مشكلة أخلاقية بالسكوت على إسرائيل. الشعب العربي كله من أقصاه إلى أقصاه هو مؤيد لغزة ومؤيد للفلسطينيين، بغض النظر إذا هو مشلول مش قادر يتحرك، قادر يتحرك، بغض النظر. عنا بلبنان أنا عم شوف الناس يوميا بالبيئة، سواء السنية ولا البيئة الشيعية ولا البيئات المختلفة. حتى يعني بذكر أحد الأصدقاء، يعني صديق لي قريب جدا من القوات اللبنانية، محسوب على بيئة القوات اللبنانية، كان يجي من بعد 7 أكتوبر كل فترة يعني يحكيني، يقول لي لك بشار أنتوا أيمتى بدكم تفوتوا، يعني فوتوا الفوت الشاملة خلاص، يعني انهوها لإسرائيل، بهالمعنى يعني كان أقلها يحكي. فالفكرة أنه على مستوى المشروعية الشعبية هيدي الحرب كانت أكثر حرب تلتف حول الناس وتشعر بأنها مشروعة، ولم يسأل أحد بكل الحرب أنه والله اللي عم ندفع ثمن كبير أو شو هالثمن اللي عم ندفعه، مع العلم هي هيدي أكثر حرب دفعنا فيها أثمن. الفكرة كانت هالقد بتعني الناس. وبرجع بقول إذا بنعمل استفتاء، أنا والله صراحة متفاجئ اللي أنت بتقوله، لأنه كنت أفكر محيطي، يعني كنت أشوف محيطي جزء منه يعني يعتبر حزب الله خصم، فشفته تغير المزاج تبعه بشكل مباشر، انه احنا فعليا اصلا كنا صابرين عليك لاجل لحظة مثل هاي، انه ادخلوا فوتوا. فطوال الوقت كنت اشوف هذا الاشي، بس شوي هذا نقيض كمان فكرة انه الناس عندها تخوفات كتيرة، يعني تخوفات داخلية على طبيعي. مستوى الدولة، على مستوى الحاضنة. طبيعي. وكمان بعتقد هون في سؤال يمكن بتعلق بالحزب نفسه، انه الحزب له فترة مش خايض معركة، مش صحيح. خايض حرب. صحيح. هو أنا ما بنفي أنه يعني وقت اللي عم بقول التأييد للإسناد، ما بالضرورة عم بقول التأييد للإسناد بهالطريقة، بس عم بقول أصل الفكرة. يعني إذا جينا عملنا ورقة للبنانيين وقدمنا لهم إياها، مين مع إسناد غزة عسكريا ومين ضد، أنا شبه متيقن أنه نسبة المؤيدين للإسناد هي فوق 75%، فوق 75% من الشعب اللبناني والمجتمع اللبناني. هلأ قد هول 75% يختلفوا انه الاسناد هذا شو درجاته، كيف شكله الى اخره، بس ما في حدا انسان طبيعي من بعد طوفان الاقصى عم بيشوف هذا القتل اللي عم بيصير للفلسطينيين وهو قادر يعمل شيء وما بيعمل شيء. يعني انا بالنسبه لي هذا مش بتسقط لبنانيته، بتسقط انسانيته اصلا. يعني هو في بشري طبيعي ممكن يتخيل انه انا عم شوف هون جيراني واهلي وناسي عم تنقتل قدام عيوني بهالطريقة، بأبشع مجزرة بالتاريخ الإنساني، ومصورة 24/24 أمام مرأة البشرية كلها، وينسكت عنها. هذا شيء ما بينسكت عنه. هلأ بتقلي إنه أوكي كيف نسند غزة، يمكن هون يصير فيها نقاش وتتنوع الأطراف، بين إنه حدا يقول كان لازم نقوم بالحد الأدنى ما نوصل لمرحلة الانزلاق، وبين حدا بيقول كان لازم تنفتح الجبهة من اللحظة الأولى، تنفتح على مداها، لأنه أكلينا يعني بمعنى. ومثلا أنا كنت من هذا الاتجاه، لأنه كنت أعتبر أنه ما يحصل في غزة يعني لن تتوقف إسرائيل عند حدود غزة. هذا الشيء قلته ب11 تشرين على ما أعتقد، 11 أو 12 تشرين، أنه يا جماعة اللي عم بيسأل إسرائيل حتفوت على غزة أو مش حتفوت، السؤال ما عاد سؤال غزة، سؤال ماذا بعد غزة، حتخلص غزة ورايح على النكست. فإذا يعني وكتبت أكثر من مرة ربما بالصحافة إنه إذا لم نبادر سيبادرون بالحرب علينا. الأمور ما بدها كتير تفكير يعني. على كل حال بنفع نرجع شوي هون لورا. شو العلاقة الناظمة عند الحزب بالتعاطي مع فلسطين؟
يعني قلت لك في الانتفاضة الثانية كانت بداية الوعي على انه الحزب موجود وحاضر معنا بخطاب السيد حسن، اطلعوا وانزلوا، اطلعوا بالسكاكين بالسلاح الابيض. هيك بتذكر واحد من الخطابات الكبيرة اللي فجأة شفنا هذا، يعني كنا صغار فجأة شفنا شخص من برا فلسطين بحكي بدنا نساند وبدنا ندعم وبدنا نعمل، وصار نقاش الناس في محيطي الى اي مستوى. بدي ابلش من هناك. وصلنا ل7 أكتوبر، صار أكثر من معركة، صار أكثر من جولة. سمعنا ب 2021 على غرفة عمليات مشتركة، ب7 أكتوبر انحكى على ساعة ولا ساعة ونص ولا نص ساعة من التأهب قبل دخول المعركة. وبال2000 أنا بتذكر إنه بلش النقاش، يعني في الانتفاضة الثانية كنا نعرف إنه فلان أخذ فلوس من الحزب اللي هي مقابل مسدس، يعني على هذا المستوى الكتير صغير. فلان عنده خط هناك وأخذ تمويل لعبوه ولا أخذ تمويل لكذا. بنفع بس تشرح لي كمان من ناحية لبنانية مش من ناحية فلسطينية احنا كيف كنا نستقبل الاشي؟ حزب الله في بنيته في سياسته كيف كان يتعاطى مع القضية الفلسطينية او مع التفاعل، خليني اقول، مع المقاومة الفلسطينية؟ خليني أقول يعني انطلاق من هاي اللحظة اللي قلت لك أنه شفتها عن يعني العلم الفلسطيني والمرأة الفلسطينية المرسومة، يعني من هاي أي سنة شفتها أنت؟ هي بعتقد 89 90 هيك شيء، يعني بهالسنوات. يعني بعتقد كان عمري 4 سنين 5 سنين، ما بدي أكبر حالي كتير يعني، بس أنه خلينا على 4 سنين. فأنه مسألة فلسطين بتثقيف حزب الله كانت مسألة أكثر من حاضرة. مش إنه أكثر من حاضرة، أعتقد إنه داخل بالتثقيف الداخلي، يعني بقلب حزب الله. يعني بالنهاية المنتمي لحزب الله هو ينتمي نتيجة قناعة إيمانية دينية، الله، رسوله، الأئمة، ولاية الفقيه، وفلسطين. فخليني أقول إنه حزب الله لم يؤسس بخطابه الأول، يعني عم بحكي عن المرحلة الأولى من حزب الله اللي هي لحد سنة 2000 لحد التحرير، وهي طالت لبعد التحرير، بس أنا عم باخد هيدي المرحلة كمرحلة الناس بتعرفها، إنه لحد سنة 2000 صار التحرير عنا بلبنان وانسحبوا الإسرائيليين. لحد 25 أيار 2000 بأدبيات حزب الله التثقيفية الداخلية والخطاب المجتمعي الداخلي عم بحكي، العدو الأوحد هو العدو الإسرائيلي. كان دائما ما يكررون القول بأنه يجب أن لا ننزلق لأي مواجهة جانبية، لأنه أي مواجهة جانبية هي خسارة، والمستفيد منها الأوحد هو إسرائيل. والتركيز كان دائما على إسرائيل والمسألة الفلسطينية، لدرجة بذكر أنه وقت بلشت العمليات الله يرحمه الشهيد يحيى عياش عملها، ومن بعد التفجيرات اللي صارت، الباصات اللي صارت بالقدس، والتفجيرات اللي اعتمدت هذا الأسلوب حركة حماس إذا ذاكر منتصف التسعينات، كنا نشعر أنه نحن العاملين. يعني وقت اللي يصير في انفجار، نسمع انفجار حافلة بتل أبيب أو بالقدس أو بكذا، لا نشعر أنه نحن تلاقي الناس يعني. لا أنا برجع بقول أنه كنت صغير بهيدي المرحلة، بس كنت شوف حالة الناس اللي عم تركض على التلفزيونات أو على الراديو لحتى تدور وتسمع وش اللي عم بيصير بفلسطين وكذا، والحماس حالة يعني هذا نحن. يعني ما كنا شاعرين إنه في هذا حدا تاني وفصيل تاني، ما قلنا علاقة بموضوع الفصائل. وهذا كان نتيجة تثقيف يوم اللي بيراجع أدبيات السيد عباس الموسوي الله يرحمه، أول أمين عام لحزب الله، واللي استشهد قتلته إسرائيل بشباط 92. لم يكن حاضرا في أدبياته شيء على مستوى المشروع السياسي إلا فلسطين. طيب جميل. في فجوة دائما بتكون، بدي أخذ هذا الشيء بعرفه. على مستوى الممارسة في شيء آخر اللي هو على سبيل المثال، يعني بدي أتجاوز التثقيف ليه؟ لأنه من 2006 ل 2023 كان في فترة زمنية طويلة جيد. كان في دخول في سوريا، صح، جيد. فعلى مستوى الممارسة الناس صارت تقول إنه هدول بطلوا حركة مقاومة، صار مسلاحهم صار هيك يعني داخل جيد. لبنان وبرا. أنا تقصدت أقول لحد سنة 2000 لأقول إنه هو لحد سنة 2000 أنا أعتبر مثل أي حركة سياسية تنشأ تكون خطاباتها الأولى يغلب عليها النظر على الواقع. غالبا كل الحركات السياسية، كل الحركات الاجتماعية إذا بتجي بتقراها على مديات طويلة، باللحظة الأولى بتكون لحظة كتير طهرانية،
بترفع العناوين الكبرى زحفا زحفا نحو القدس، انه خي خلص يعني ما فيها نقاش. سنة 2000 أنا بعتبر كان هو مفصل وتحدي ثقافي وسياسي. طيب انسحبت إسرائيل من عموم الأراضي اللبنانية، بقت قصة مزارع شبعة وهيدي شغلة بسيطة يعني. طيب انسحبت إسرائيل، طيب نحن شو زحفا زحفا نحو القدس ولا لا بدنا نلتزم بال10452؟ وللإنصاف حزب الله لحد سنة 2000 ما كان عنده كوثيقة سياسية إلا وثيقته اللي أعلنها سنة 85، وكان رافض فيها لفكرة لبنان وطن نهائي، وبالتالي الالتزام بال10452. كل مشكلة حزب الله بالثمانينات مع النظام السوري على فكرة، يعني مع سوريا، والاقتتال الدامي اللي صار مع سوريا، والاقتتالات اللي صارت بدعم سوريا أو يعني باي اكستنشن يعني عن سوريا، هو السبب أنه حزب الله لم يكن يقبل بال10452، وبالتالي لم يكن يقبل بالصيغة اللبنانية والالتزام بالحدود اللبنانية. طيب سنة 2000 انسحبت إسرائيل من عموم الأراضي اللبنانية. أنا بعتقد أنه حزب الله كان يعني وتحديدا شخصية الله يرحمه الشهيد السيد حسن نصر الله كان مميز بأنه يلعب بمساحة الفراغ، يتحرك بمساحة فراغ. هو بين أنه حزب إسلامي قضيته فلسطين، وبين الواقع بيقول أنه هو حزب لبناني وعنده كتلة نيابية بلبنان. فكان يعمل على مساحة من الفراغ. شو هي؟ بتلاحظها من سنة 2000 صعودا، أنه أنا حزب لبناني، سياستي هي من أجل حماية لبنان والدفاع عن لبنان. ممارستي السياسية على الأرض هي الاحتكاك مع الإسرائيلي والدفع بالمسألة الجهادية أن تبقى حاضرة في المنطقة عموما. وفي حال تصاعدت الحالة الجهادية بالمنطقة أنا رح كون إسناد لها. وهذا الشيء مش صار بال2023، هذا الشيء صار سنة 2002 على ما أعتقد، 2001-2002 بالانتفاضة الثانية. كنا نقعد يوميا ندور التلفزيون على 4 بعد الظهر 5 بعد الظهر شيء هيك، ببلش حزب الله يضرب بالمدفعية المواقع الإسرائيلية. هي ما بعرف قد ايه بفلسطين كانوا عم بيشوفوها، بس نحن كنا عم نشوف انه نعم نحن مشاركين. بعتقد اذا ماني غلطان يمكن بفترة حصار جنين، قبل حصار جنين بشوي 2002-2003 هيك بعتقد. فلأيام ولأشهر، وكان وقت اللي يطلع الطيران الإسرائيلي يضرب الشباب اللي عم يقصفوا، كان حزب الله يرمي بالمضادات لفوق المستوطنات الإسرائيلية. وبذكر بمرة من المرات ما بعرف إذا قتل مستوطن أو 3 مستوطنين، ووصلت الأمور أنه رح تنزلق لحرب شاملة بين لبنان وحزب الله والإسرائيليين. فحزب الله كان دائما يلعب دور الإسناد، ويلعب بمساحة فراغ تقول أنه نعم أنا حزب لبناني وحزب مقاوم، باخد الصيغة اللبنانية كأنا حامي للبنان، وهذا بحق لي كطرف لبناني وكحزب سياسي لبناني إن ألعب هذا الدور السياسي. نحتاج لمن يحمي لبنان بظل عجز الدولة، ولكن بنفس الوقت أنا محفز للمسألة الجهادية ضد إسرائيل بالمنطقة، ومطرح ما فيه يساعد بهذا الجانب بساعد. وأنا بذكر بالانتفاضة الثانية، هيدي قبل ما ننتقل للقضايا الإشكالية، بالانتفاضة الثانية اشترى حزب الله السلاح من منطقة بعلبك الهرمل، من منطقة البقاع تحديدا. كان يعني بذكر انه يشتروا الفال والجاترين، بعتقد لانه يمكن استخدامهم كقناصات، يعني لانه اتقل ومداهن اكبر، طلقتهم اكبر. فكان حزب الله يشتري مين عنده جاترين مين عنده فال، لانه هيدي كانت من بقايا الحرب الاهلية عندنا بلبنان، ويبعثهم لفلسطين. ومع الوقت عرفت انه كانوا ينبعثوا بالبحر باتجاه ساحل غزة. يعني الصيادين بغزة ما بعرف هيدي إذا فينا نقولها يعني، فكانوا يلاقوا هيدي قريبة أصلا الاشياء مبعوثة بطريقة معينة فيلاقوها، وكانوا يفوتوا يستخدموها. ليكو ما تنسى كمان، بس بعد شغلة هيدي أخيرا، أبرز قائد جهادي ربما كان بتاريخ حزب الله هو عماد مغنية، الشهيد عماد مغنية. الحاج عماد مغنية هو يعني تربى بنشأته الأولى بحركة فتح مع أبو عمار.
وبالتالي يعني هيدي مشهورة انه وقت ابتدت الانتفاضة الثانية كان ابو عمار يعيطوا له الختيار او شيء. فابو عمار طلب من حدا من معاونينه، تواصل مع عماد مغنية وقال له الختيار بيقول لك بدي سلاح. وهذا اللي صار، وابتدى مسار من العمل الله يرحمه مع جهاد جبريل ومع الشباب اللي اشتغلوا بموضوع التسليح. وكان يعني بهيديك الفترة إذا ما بدي أنسى غالب عوالة وعلي صالح كانوا مسؤولين التسليح بقلب حزب الله للانتفاضة، فكانوا يعتبروا حالهم جزء أساسي من هيدي المعركة. على كل لحظة الانعطاف بمنطقتنا اللي هي فجرت أسئلة من نحو مختلف. إذا قلنا سنة 2000 فجرت السؤال أو خلقت سؤال الوطني والأممي، خلينا نقول سنة 2003 هي المفصل الثاني، احتلال العراق. أنا أعتبر أنه جزء كبير من نكباتنا بالمنطقة هو ابتدى من سنة 2003. باحتلال العراق صار في إشكالية، مع العلم أنه السيد حسن نصر الله كان واضح، ولا أنسى خطابه الشهير اللي وقت الكثير من شيعة العراق قاموا ضده. شو هالحكي؟ وقت قال لهم يا جماعة روحوا لشيء من اتفاق طائف عراقي، حلوا المشكلة مع صدام حسين. هي قبل الدخول الأمريكي على العراق. حلوا المسألة مع صدام حسين ولا تستقووا بالقوى الخارجية. الاستقواء بأمريكا ما راح يجيب إلا الوبال. أي إشكالية بالمنطقة العربية يجب أن تحل داخليا. أنا ما بنسى، يعني أنا بذكرك لأنه كنت قاعد عم بحضر بالمكان الاحتفال، كنت عم بحضر. على كل إجا احتلال العراق وخلق إشكالية إلى أول ما إلى آخر، هي إشكالية الأزمة السنية الشيعية. وهيدي الأزمة بالنسبة لإلي هي مثل السرطان اللي تفجر وانتشر. وطبعا قبلها كان في شيء، يعني بذكر كان في تصريح لفؤاد السنيورة بعتقد من بعد سنة 2000 بيقول فيه نحن خط الدفاع الأول عن السعودية. خلينا نقول هيديك المرحلة هي مرحلة جدا حساسة بمنطقتنا. انتصار 2000 خوف السعودية مش بس إسرائيل، خوفها بمعنى أنه في نموذج للإسلام الثوري الوطني عم بيتفاعل ويقوى. والسعودية كمان واجهت من بعد 2000 مباشرة 11 أيلول، واتهم أنه النموذج التثقيفي اللي هي بتقدمه يعني أنت بتعرف الأمريكان اعتبروا أنه 11 أيلول هذا صنيعة السعودية، وصارت العين على السعودية هالقد، وصارت السعودية مضطرة تقوم بمبادرات مثل المبادرة العربية لتبعد عنا هالضغط الأمريكي اللي كان عم بيصير. وبنفس الوقت كانت عم بتشوف أنه ظاهرة حزب الله والمقاومة مع الانتفاضة الثانية عم تتنامى. وهذا يعني بالقراءة السعودية الدولتية، يعني بخرائط المنطقة كدول كيف تقرأ الأمور، يعني النفوذ الإيراني عم بيقوى. شوي اجت مسألة العراق وعمى النفوذ الإيراني عم بيصير كتير ضخم، صار محكم السيطرة على بلاد الشام والعراق ووصولا لإيران لطهران. أزمة. بعتقد بهديك المرحلة لم يتردد النظام الأردني والنظام السعودي، ويعني منصير نلف عليهم ما بعدهم، انه نحن كيف فينا نحول هيدي الحالة نحصرها بداية بالبيئة الشيعية. يعني كيف فينا نخلي مشروع المقاومة بهيدي المنطقة هو هلال شيعي. وهذا اللي حكي فيه ملك الأردن بعتقد نسيان، يعني بالسنوات 2005 2004 بهيدي الفترة، انه مش في هلال مقاومة او في قوى مقاومة عم تنشأ بالمنطقة، لا هذا هلال شيعي. وبهيديك الفترة يعني الفتنة اللي صارت بالعراق من 2003 ل 2005، التفجيرات بالمناطق الشيعية، ثم شو بدي سميه الاستزلام عند بعض القيادات الشيعية العراقية بالأمريكان، عند البعض مش الكل، ثم مهادنة البعض للأمريكان. هي قبل انطلاق المقاومة الشيعية بال2006 ضد الأمريكان. على كل حال، ثم الأحداث الفتنة من 2006 صعودا، تيار مقتدى الصدر مع السنة، يعني هيدي كلها كانت عم تنتشر بمنطقتنا وعم بتخلي أسئلة تولد ببيئة حزب الله. السؤال اللي هو من نحن؟ طيب نحن بالبداية خطابنا إسلامي عام، أدبياتنا هي إسلامية عامة. صح أنه أكيد فيها خصوصية شيعية، أكيد بالنهاية كل شيعي هو ينتظر الإمام المهدي وهو يسعى لأن يمهد للإمام المهدي ولدولة العدالة وإلى آخره، ولكن الخطاب العام اللي كان بيسري بين الناس
عنوانه الإسلامي خليني أقول أوسع من خصوصيته الشيعية. من بعد 2003 صار في سؤال هو حول المسألة الشيعية. بيظل ضغوطات واضح بلشنا نعيشها بهيديك المرحلة. على سبيل المثال إخراج سوريا من لبنان، القرار 1559. أول قرار دولي بيصدر بشخص رئيس الجمهورية إيميل لحود أنه يمنع التمديد لإيميل لحود. يعني هاي ما صارت ربما بتاريخ مجلس الأمن أنه يذكر فيه اسم رئيس، أنه قرار دولي عم يصدر بعدم التمديد للرئيس، والكل كان بيعرف أنه المطلوب نزع سلاح حزب الله. من هيديك الفترة مبلش الحرب الداخلية على حزب الله والضغط يتنامى. انسحاب سوريا ما كان عشان مشكل مع سوريا، انسحاب سوريا كان من أجل تعرية حزب الله، أنه خلص هيدي الورقة آن الأوان تنتهي. بهيديك اللحظة أنا بعتقد حزب الله صار ينظر للأمور أنه أنا في حرب علي، هي مش حرب بس إسرائيلية، حرب شاملة عم بتصير علي بعناوين متعددة. وضل حزب الله يحاول يتلافى الانزلاق، تعالي الميكرو، ضل يحاول يتلافى الانزلاق إلى سنة 2006 بعتقد. بال2006 شاف بالمباشر، هذا ما بعرف الرياض ساعدنا فيه، أنا ما إليش علاقة فيه. لا هذا ما كانش علاقة فيه، لا هو رجعوا بقول لك في لحظات مثل هاي بتنقذني، لأنه بتضطرش تعمل عيد السؤال وعيد وين كنا وعيد وين صرنا وهيك. طيب شوف حصل خير، بدنا ننتقل نعمل قفزة. كويس. طيب 2006 2011 2013 هو 2023 أنا هلا بس أعطيني نقاط. بدي أحكي لك شغلة. طيب أنتوا يعني أنا عارف الإخوة اللبنانية عندكم إشي داخل اللبناني عرس خلص. لا أنا رح أحاول قدر المستطاع. أوكي طيب بحكي فخليني أقول إنه نساكن المايك خلص. هو تمام. أوكي فخليني أقول إنه مفصل 2006 واللي صار من بعد 2006 كتير مهم هذا كمان لفهمه. 2006 حرب إسرائيلية على حزب الله ربما هي أول حرب نحن بنشوفها من بعد 82 بهالشمول وبهالحجم، كنا مش شايفين شيء من قبل هيك. اللي صار إنه بعد ما انتصر حزب الله بهيدي الحرب توثب الأفرقاء اللبنانيين بدعم سعودي للانقضاض على حزب الله مرة جديدة وبعنوان طائفي. يعني كلنا بنتذكر بهيديك المرحلة فؤاد السنيورة وحكومة السنيورة واللي يعني أخذت قرارات بموضوع شبكة الاتصالات على حزب الله تفكيكها، ويقيلوا مدير عام أمن المطار. وقبل كمان من السياسات استقالت كل الكتلة الشيعية من الحكومة، استمرت الحكومة، لم يقبل فؤاد السنيورة استقالتهم. وصلت مع فؤاد السنيورة ب7 أيار يقول أنا بدي يدير لبنان بحكومة من المنفى، يعني كان عم يفكر يعمل مثل شارل دي جول. على كل فهيدي الأمور كلها كانت خليني أقول عم ترجع تفرز الهويات عنا بالمنطقة والمشاريع بنحو آخر، أو أقلها لغة هيدي المشاريع عم بتصير شوي مختلفة. يعني عم بتأثر، ما فينا ننفي تأثيرها. ثم إجا الحدث السوري. طيب كمان الحدث السوري يعني على ما يقول حزب الله إنه يخي جربنا نحن نتواصل نتوسط مع أفرقاء مع كذا مع وكان يقرأ حزب الله، وربما هذا حق حزب الله، أنا هون شوي عم ببعد أنا عن رأيي الشخصي، كان يرى حزب الله من حقه إنه أنا يا أخي مستهدف من سنة 82 بس بالمباشر من لحظة 15/59، والاستهداف ما هدي بالقانون الدولي، باتهامي بقتل فلان وفلان وفلان، بالسياسة الداخلية، بالسياسة الإقليمية، بي أنا في استهداف لإلي والمطلوب راسي، وبناء عليه أنا لن أقبل بأن أكون لقمة سائغة. وكان دائما يعتبر، وهي يعني أنا سمعانا أنه كانوا يلوموا فيها الشباب بغزة، أنه أنتوا يا شباب بغزة لو تحركتوا بلحظة الانقلاب بمصر ومنعتوا الانقلاب بمصر ما كان صار فيكم اللي صار من إغلاق وإحكام الطوق عليكم.
فنحن لن نقبل بأن يعني نعيش للوقعة اللي وقعوها الشباب بغزة. على كل هيدي سردية كانت عم تتقدم، ولكن اللي صار بالمنطقة لا أعتبر أنه في طرف واحد يتحمل مسؤوليته، في عدة أطراف تتحمل مسؤوليته، وفي عدة أطراف كانت عم تواجه الواقع منا قادرة، يعني ما عندها طرف الخيار. أنت تجاوزت موقفك، بس شو موقفك من السردية هاي؟ بما يخص المسألة السورية وغيره، هلا أنا من أنصار قراءة السياسة من أسفل. يعني أنا أعتبر أنه المسألة الاجتماعية والمجتمع هو اللي دايما لازم تكون عيني عليه، مش أقرأ السياسة من فوق. يعني وقت اللي بتقول السعودية بال2011 أنه أنا بدي سقط بشار الأسد، السعودية شو عندها أوراق بسوريا؟ كان عندها جيش الإسلام، ما عندهاش غيره. أنا بعتقد أنه كان ينبغي أن نجترح حلول مع بعض الشخصيات الوطنية، مع بعض الشخصيات الإسلامية، مثل الله يرحمه العطار، خيال نجاح العطار، يعني اللي كان المراقب العام للإخوان المسلمين السابق بسوريا، يعني ممن لم تتلوث يدهم بالدم تاريخيا، ومن الشخصيات المشهود بوطنيتها، أن يكون هناك نوع من تخريج للمسألة السورية. لأنه قناعتي أنه حدث مثل الربيع العربي إلى اليوم بعده لم يفهم بالطريقة الصحيحة، ولم تقف كل القوى أمام هذا الحدث اللي تحلله. بعدنا لحد هلأ إما حدا عم بيقراها مؤامرة، إما حدا عم بيقراها بس مسألة ديمقراطية، يعني كأنه ما فيش إلا هالخيارين. حدث الربيع العربي حدث معقد مركب، وبمنطقتنا ببلاد الشام تحديدا هو حدث مركب بفعل وجود مجتمعات مركبة من طوائف، ومن انقسام ريفي مدينة، ومن انقسامات لا تنتهي. طيب أمام هذا المشهد أعتبر أنه كل حركات المقاومة، بل لعله كل نظم منطقتنا قاصرة عن فهم هذا الحدث اللي صار بالربيع العربي. يعني أنا أعتبر ربما الربيع العربي هو شيء يشبه الثورة الفرنسية اللي أدت لتحول النظم بأوروبا. نفسهم اللي كانوا عم يعملوا الثورة بفرنسا ما كانوا عارفانين أثر ثورتهم ل100 و200 سنة على شكل أوروبا كله. بشار بدي أضل تساعدني نمسك مسارين، مسار حزب الله ومسار فلسطين. رح ناخد هيك أنا بحاول أهرب من بعض. لا ليه تهرب؟ ما بدي تهرب. أنت بدك تورطني. بس ما بدنا نهرب. إحنا حكي يعني أنت عندك سردية مغايرة وشايف الإشي مش مغاير غير سائد، خليني أقول، وبنفس الوقت هي شايف الأمور من تحت وشايف الأمور من فوق. كويس. أنا كان بهمني فقط بكل هذا المسار إني أشوف كيف أثر على فلسطين، بمعنى 2006-2013. مش كتير هلأ يعني بعرف إنه عندك موقف رافض لا يعني مش عم بقولك موقف، سمعت إنه عندك موقف سمعت إنه عندك موقف رافض فعليا لكل دخول حزب الله لسوريا أو هذا الانخراط في حزب الله في سوريا. بس أنا كمان هلأ مش مكان نقاشه. كويس. كمان هيدي يعني لأنه بدها تحليل شوي. برجع بقول المشهد أنا ما بدي أحلل كتير، أنا قصدي بس لأنه بدي أتجاوز الإشي، لأنه في لحظة 7 أكتوبر بحاول أعمل هذه الإطلالات كلياتها لأكون عارف حزب الله وين واقف، وين موجود، أكثر من فكرة دراسة يعني الثورة السورية هلا أنا يعني بغض النظر عن المسألة السورية، لأنه المسألة السورية هي مسألة جدا مركبة ومعقدة. يعني هي مسألة أنت من جهة بدك تقراها مجتمعيا، من جهة بدك تقراها من بعد سنة 2015 إنه ما في دولة على سطح الأرض منها موجودة بقلب سوريا. يعني هي صراع دولي. ولكن الربيع العربي كله شو فتح سؤال إنه كيف نحرر فلسطين. عن جد أنا بالنسبة لي الربيع العربي اللي هو ما كان له علاقة بالقضية الفلسطينية فتح هذا السؤال، إنه أنا لا أقدر حرر فلسطين. أنا بدي مشروع فلسطيني ولا بدي مشروع عربي؟ بدي مشروع ديمقراطي ولا بدي مشروع حزب ثوري يتقدم المجتمع؟ أنا شو بدي بالضبط؟ نحن وصلنا لمفترقات من الربيع العربي ما عنا حلول لها كلنا. يعني اللي بيجي بيقول انه انا بدي الديمقراطية، طيب ما هو عم يكذب على حاله. انه اذا هي الديمقراطية هي معبر لقيامنا ونهوضنا، ما كلنا بنعرف الديمقراطية بالحالة العربية عم تعني رأسمالية وأسواق مفتوحة وغزو غربي لأسواقنا المفتوحة، وعم تعني أن يكون المجتمع مفتوحا على كل أنواع الهيمنة الرأسمالية. هذا اللي عم بيصير. طيب انه لا انا ما بدي ديمقراطية، طيب ما انت شو بدك بغير الديمقراطية؟ قادر تستمر؟
يعني ديكتاتورية؟ الديكتاتوريات تستطيع أن تحرر فلسطين؟ هذا سؤال لازم نسأله. أي ديكتاتورية بالعالم، مش عم بقصد هلأ لا لحتى يعني لا يحسب إنه بسوريا ولا بغير سوريا. يا أخي صدام حسين بيقدر يعمل مشروع تحرير لفلسطين؟ الأنظمة المحاصرة من مجتمعاتها اللي عندها أزمة مع مجتمعاتها بتقدر تعمل مشروع تحرير؟ أنا بالنسبة لي لا يمكن، لأنه هيدي الأنظمة حتضل محاصرة ببيئة اجتماعية مأزومة، وطول الوقت تفكيرها كيف بدي فكك البيئة الاجتماعية ووزع منافع وابني تركيبة اقتصاد حبايب وقرايب لضلني موجود بالحكم. هيدي أنظمة محاصرة بطبيعتها، ما بتقدر تدير عملية سياسية. أنا أسمي الأنظمة العربية كلها الموجودة بمنطقتنا اللي كانت لحد سنة 2011 أنظمة ضد الانقلاب، أنظمة بطبيعتها ضد انقلابية. يعني هي لا تدير عملية سياسية، هي بس بتقلك إنه إذا بدك تعمل انقلاب بيفرط البلد، يعني يا أنا يا بيفرط البلد. وهذا شفناه بالعراق بال2003، بيروح صدام حسين راح العراق مو وراه، بيروح معمر القذافي راحت ليبيا. هيدي الأنظمة بطبيعتها بنت السيستم اللي إلها كنظم ضد انقلابية. طيب معمر القذافي كان ضد إسرائيل لفترة طويلة لحد التسعينات، ويدعم كل من يقاتل إسرائيل. مشروع مثل مشروع معمر القذافي بيودينا لتحرير؟ أوكي. طيب هون أنا بعتبر أنه هناك أسئلة، سواء بالنسبة لحزب الله، بالنسبة لحماس، بالنسبة للجهاد الإسلامي، بالنسبة لكل القوى الفاعلة بمسألة المقاومة. في أسئلة إلى علاقة بأي طريق للمقاومة يجب أن نشترح، وكيف بدنا نتعاطى مع الواقع. اليوم عندنا واقع طائفي ببلاد الشام، شيعي، في عندي إشكال شيعي سنة، يا أخي ماني قادر أتجاوز. يعني أنا متجاوزه على المستوى الشخصي، بس إنه الناس مش قادرة تتجاوز، وله مفاعيل واقعية ما في إنساها، وتطرح أسئلة. طيب اليوم الشيعة، أنا هلأ حنقول لك أسئلة عند الشيعة عموما وأنا أراها أسئلة مستحقة. طيب اليوم بيجوا الشيعة بيقولوا يا خيي نحن صارت معركة بفلسطين، ما تحرك العالم الإسلامي كله، الطرف الوحيد اللي تحرك إسنادا لأهل فلسطين هن الشيعة. بغض النظر أنا عن تفسير السياسي لهيدي المسألة، أنا عم بحكي هلأ السرديات الاجتماعية اللي بتنحكى، إنه الشيعة اللي تحركوا، المقاوم بالعراق، المقاوم بلبنان، المقاوم باليمن، نوعا ما إنه الشيعة. طيب حزب الله أكل ضربة كبيرة شئنا أم أبينا، أكل ضربة منا قليلة يعني، ومعجزة بقائه من بعد هيدي الضربة. طيب شو كانت المكافأة؟ عم بحكي الناس هيك كيف تحكي اجتماعيا، شو كانت المكافأة لهيدي الجماعة؟ إنه بلحظة ضعف تم الانقضاض على سوريا، وتم تقسيم عرفتها هيدي اللي قال تهاوشنا على الصيدة، تم تقسيم الصيدة بين الشباب الأفرقاء، يعني بين ما تريد تركيا وما تريد السعودية وكذا، هو تحت المظلة الأمريكية. طيب اليوم الشيعي بيشعر أنه طيب أنا متت من أجل فلسطين ومن أجل مسألة لا تعنيني بالمعنى الطائفي. عم بحكي أنا هون سرديات طائفية. أنا بالنسبة لإلي فلسطين تعني بالمعنى الديني لإلي هي معيار التوحيد إذا بدك تحكيني بالنسبة لإلي، بس عم بحكي بالسرديات الطائفية. طيب اليوم في طائفة بتيجي بتقول نحن أخذنا خيار انتحاري، شوي تكالبت علينا الأمم كلها سوا، والأمة الإسلامية اللي كنا عم نقاتل من أجلها. طيب شو يعني، شو حل هيدي المسألة؟ شو حل هيدي المعضلة؟ كيف بدي أتعاطى مع هيدي الهواجس؟ هيدي منها أشياء اعتبارية، هيدي أشياء حقيقية يجب الإجابة عليها. هاي أسئلة رح تضل موجودة. أنا هلا يمكن بدي أجرب أسأل أسئلة أصغر. أوكي. وبتعرف في روح باحث عندك وفي روح صحفي، نطلع روح الصحفي ونضب روح الباحث. خلص ماشي. أنا دائما بضل أتغلب مع أصدقائي حتى بالتليفونات في مقدمة دائما لكل سياق. بشار، إجت لحظة 7 أكتوبر، بدي أعمل أنا تلخيص هيك سابق. بغض النظر عن من 2013 2011 12 13 لحد 2023 كان دائما واضح، يعني بالنتيجة كان دائما هنالك اتصال بين الحزب وقوى المقاومة في غزة تحديدا. تمام. وكان في محاولات لإشعال أو لتشكيل أنوية أكثر من نواة داخل الضفة الغربية.
في محاولات لتدريب، في تبادلات عسكرية، في تبادل مالي، في دعم مالي وغيره. تغير من شيء منظم لشيء فردي، من فردي لجماعي على مستوى التنظيم. بس ضل خليني أقول دائما موجود، بتغير شكله من محل لمحل. 2021 صار حدث اللي لازم نحكي عنه عشان نعرف نتقدم أكتر بالنقاش ونتخيل شو صار بلحظة 7 أكتوبر. إنه لأول مرة إبراهيم الأمين بكتب مقال العموم الفلسطينيين وكمان جانب من اللبنانيين، يعني جانب كبير من اللبنانيين أخذوا المقال بشكل مسخرة، يعني بشكل ساخر، لأنه ما تخيلوا أصلا أنه فعلا بعد هذا التاريخ، بعد هذا السرد، الانقطاع والمشاكل اللي موجودة وحالة التحريض المتبادل من كل مكان، أنه هنالك غرفة عمليات عسكرية مشتركة على مستوى استخباراتي أفشلت مخطط للاحتلال لأنه ينقض على المقاومة في غزة. صح. هذه الغرفة بنفعت كل كيف تشكلت، يعني ما لم يقله إبراهيم الأمين حينها. هلا أنا ما عندي المعلومات الكاملة، بس أنا أعتقد أو يعني أفترض أنه العمل بما يخص موضوع فلسطين والتنسيق المشترك بين الأفرقاء كلهم، الوحدات والجهات المعنية بهيدي المسألة هي لم تتأثر، خليني أقول هي معزولة، هي بغرفة لحال، وكل الملفات التانية والقصص التانية بغرف تانية ماشي لحالها. وبالتالي أعتقد أنه ما له علاقة بالدعم والتسليح والتدريب والتجهيز وكل ما له علاقة بهيدي الجوانب بقي شغال حتى بأكثر لحظات الافتراق، على سبيل المثال بين حماس وحزب الله بما يخص المسألة السورية. بقت هيدي الغرفة موجودة، أو بقي هذا العمل المشترك موجود. أوكي، بتقولي قد يكون بلحظة من اللحظات ضعف، قد يكون يكاد يكون تقلص، ربما. أنا ما عندي اطلاع بالضبط، ولكن الأكيد أنه من بعد سنة 2016، يعني من بعد ما شارفنا على نهاية الأزمة السورية، أخذ قرار من أجل العودة إلى المسألة الأساس ومواجهة التحدي الأساس، واللي هو التحدي الإسرائيلي. وكان هناك مشروع، يعني وأنا هون خليني أقول من قلب هالبيئة، يعني بغض النظر معلومات أو مش معلومات، بس من قلب هالبيئة لا بدنا معلومات، أستقرأ، لا بدنا معلومات. يعني أستقرأ هالبيئة، أنه كان في قرار أن يكون هناك جبهة مقاومة سورية لبنانية فلسطينية. إمتى؟ بعتقد هيدي صارت من بعد تحرير حلب، أو من بعد استرداد حلب من قبل النظام السوري، ومن بعد بداية مسار أستانا، ونوعا ما شعور النظام في سوريا أو الدولة في سوريا بأن الأمور استقرت وأن الحرب توقفت. هي عمليا الحرب السورية توقفت من 2018، توقفت، يعني ما عاد في شيء يذكر. بهيدي اللحظة كانوا الشباب عم بيفكروا بطريقة انه نحن نريد سوريا، مش انه ممر ومعبر وما بعرف شو، نحن بدنا سوريا جبهة من جبهات المقاومة تكون موجودة. وبالعكس، لعله أن تكون سوريا جبهة هي الطريق الوحيد لسوريا لترجع تلحم الجرح اللي صاير، ترجع أنت تفتح ثغرة بالبارادايم المقفل الموجود بسوريا. فبعتقد أنه كان في خطوات من هالنحو. هذا شو بيطلب التواصل مع فلسطينية سوريا، بيطلب التواصل مع فلسطينية لبنان، بيطلب التواصل مع فلسطينية الداخل، بيطلب تكاتف مجموعة قوى، الفلسطينيين هن المحور فيها. فبعتقد أنه هذا المسار ابتدى. أيضا هذا المسار كان له تفرعاته، أنه طيب بغزة لازم يكون في غرفة عمليات مشتركة، أو يا أخي خلينا بالحد الأدنى لحتى ما أقول غرفة عمليات مشتركة، بس أنه يعني نعمل فيدباك لبعض، كل واحد من تجربته. أنا عندي يعني علم بشيء لم أستطع التأكد منها، أو يعني خليني أقول أنه كان في روايات، يعني عدة روايات حول الموضوع، بما فيهم أنه محمد الضيف إجا على جنوب لبنان ما قبل طوفان الأقصى، بعتقد بشي سنة ونص، سنتين، وعاين الجبهة، عملوا له جولة بالجنوب كله سوا، وعاين الجبهة. هيدي هلأ مش عم بعتبرها أنه هيدي كانت جزء من التنسيق لعملية 7 أكتوبر، بس هيدي جزء من التنسيق المتبادل اللي اعتبره بشكل كتير طبيعي أنه أي
مجموعة قوى عندها نفس الهدف أو عندها أهداف مشتركة، يجب أن تتبادل الخبرات فيما بينها وتتبادل الآراء وإلى آخره. وهذا الشيء ما كان يعني خفي. هلأ برجع بقول إنه أخونا يعني الضيف، إنه قدوم الضيف يعني أحد الأشخاص نفالي إياها، أحد الأشخاص أكد لي إياها، فخليني أقول هي بعدها لحد هلأ هي محل سؤال. ولكن واضح إنه كان في تبادل للخبرات، وواضح إنه الإسرائيليين حاولوا من قبل 7 تشرين ومن قبل 2021 استهداف بعض الشخصيات الفلسطينية بجنوب لبنان، وصار في حكي عن إنهم عم بيستلموا ملفات إلها علاقة بلبنان وسوريا وفلسطين. ونفس الشيء صار في استهداف لشخصيات فلسطينية بسوريا، وكمان صار الحديث عن إنه في تشكيل جبهة بما يخص الجنوب السوري، في تشكيل تفعيل للمسألة الفلسطينية بلبنان، وأكيد صار في إطلالة لبنانية بالحد الأدنى إذا مش أكتر من لبنانية بقلب غزة. صار هذا الشيء تفاعلوا. بعتبر أنه بال2021 يعني مع سيف القدس كان في له ترجمة عملية، لأنه نحن كلنا بنعرف يعني وقت صار ما تسمى ليلة المترو، يعني وقت الأوهم الجيش الإسرائيلي أنه بده يتوغل بريا من منطقة محددة، ووقتها يعني المقاومة في لبنان هي من أبلغت كتائب القسام أنه هيدي عملية وهمية من خلال الرصد والاستخبارات اللي عندهم. يعني ربما يكون الشهيد حسين هزيمة اللي كان مسؤول وحدة الاستخبارات بحزب الله كان هو المعني المباشر اللي قال أنه هيدي مجرد عملية وهمية، القصد منها استدراج مقاتلي القسام لينزلوا على الأنفاق ليضربوا الأنفاق. وفعلا أخذت كتائب القسام يعني النصيحة، وفعلا كانت عملية وهمية إسرائيلية. وهيدي كانت يعني خليني أقول من المفرزات الطيبة لهالتنسيق هذا اللي كان عم بيصير في القصة هذه تحديدا. بس عشان أفهم، إحنا هون أنت عم تحكي إنه كان في معطيات موجودة عند حماس استشارت فيها حزب الله، ولا هنالك غرفة عمليات فعلا عم بتقوم برصد بدور رصد؟ كان في هلا ما بعرف إذا هي الرصد بيصير داخل غرفة العمليات. هو واضح إنه في غرفة عمليات، واضح. شو قصدي شو طبيعتها غرفة عمليات؟ غرفة يعني العمليات. هو الناس بتحكي مع بعض يعني طبعا بتتواصل. طبعا مش لا بقصد مش قصة إنه بيحكوا مع بعض، لا إنه في مقرات وأماكن وهن موجودين دقيقة بدقيقة مع بعض. هذا اللي بحاول استفسر عنه. هيك طبيعتها. هيك طبيعتها. هذا من 2021. طبعا. أوكي. هذا من 2021 وهذا الشيء كان خليني أقول يعد بأنه في شيء واعد جدا عم بيصير بالمنطقة، وأنه مشروع التحرير هو مش مشروع نظري وحكي وما بعرف شو بعيدا عن الإعلام كله سوا، لا في شيء واقع عم نشتغله سوا. طبعا هذا الشيء خليني أقول كان مستمر بوتيرة متصاعدة. وهذا فينا برجع بقول الاغتيالات اللي صارت لقيادات بالجهاد الإسلامي، قيادات شابة بسوريا بجنوب سوريا صارت من بعد 2021، ثم الاغتيالات اللي صارت بمخيم الرشيدية ومرات صوب مخيم البص هلأ نسيان عنا بلبنان لقيادات شابة من حماس. كل الاتهامات إذا بيراجع واحد ليستة الاتهامات الإسرائيلية رح يلاقي إنه العمل على تدريب ناس بسوريا، العمل على تأسيس لتشكيل خلايا إلى آخره. واضح إنه كان في شغل من هالنحو. لحد ما جينا 2023 وطوفان الأقصى. بطوفان الأقصى خليني أقول إنه طوفان الأقصى هو بطبيعته قبل 6 أكتوبر. أول شيء بدي أنوه هون لشغلة، إنه أنت يعني بدي ألفت نظرك لإلها. أنت لما بتحلل 7 أكتوبر من محل لبناني بتحكي 7 تشرين. 7 أكتوبر صح. ولما بتيجي تحكي 7 أكتوبر فلسطيني بيطلع 7 أكتوبر. فحتى بنفس القاعدة فعليا بتستخدم الاثنين، بس أنا بكون فاهم هون المخ اللبناني شغال وهون المخ الفلسطيني. 6 أكتوبر أو 6 تشرين. إذا إحنا قاعدين بنثبت بس هيك يعني بعد هذا المسار. هنالك غرفة عمليات مشتركة. إذا كانت ب 2021 بحجم ما، فبالضرورة مع المعطيات اللي صارت من 2021 ل 2023 موجودة وحاضرة. وهذا شوي مهم لإلي، لأنه ببطل كتير النقاش كانوا بيعرفوا لما بيعرفوا. يعني هاي مهمة. هلأ بس ملاحظة، مش بالضرورة غرفة العمليات المشتركة إنه هي تكون الغرفة اللي بيطلع منها الأمر
ببدء مواجهة أو بعدم بدء. بغض النظر قصدي مستوى التنسيق. يعني مستوى التنسيق هو على مستوى جيد جدا، أوكي. ولكن بعتقد هو دون أن يملي أحد على الآخر بموضوع إمتى بتفتح حرب أو إمتى بتعمل عملية أو ما بتعمل عملية. أوكي. فأنت فتخليت في خانة مفتوحة لقضية التوريط. هو خليني أقول لك خلينا نراجع السرديات. 6 أكتوبر لا ما بدنا نراجع سرديات، نراجع بس 6 أكتوبر. أوكي. 6 أكتوبر 6 أكتوبر 6 أكتوبر أنا أعتقد أنه كان هناك حتما أكيد تنسيق معلوماتي وتبادل خبرات بكل ما له علاقة بمواجهة إسرائيل بين كل قوى المقاومة. هذا الشيء ما بيعني أنه حماس أو حزب الله إذا إجا بده يعمل عملية فهو لازم يحكي بقلب غرفة العمليات المشتركة إنه والله يا شباب نحن بكرة عنا عملية. أكيد لا. ولا بيعني إنه إذا حماس بدها تعمل عملية إنه هي حتجي على غرفة العمليات المشتركة وتقول لهم يا شباب نحن بكرة عنا عملية، تعطونا إذن أو ما بتعطونا. هيدي الغرفة منا غرفة مقررة لسياسات الفصائل الموجودة فيها، ولكن هي غرفة تنسيق وارتباط. هلا برجع بقول حتى يعني 7 أكتوبر ما هن الشباب نفسهم اللي بحماس ما كانوا دريانين فيها، يعني انه يعني اقلها بحجمها. تمام. قصدي جيد. حلو. حكينا حزب الله على سوريا، فعليا تبين يعني خذلان او غدر النظام فعليا بكل مركبات المقاومة في عجز خذلان يعني غدر، يعني كل تعددت الأوصاف بس بالآخر فعليا لم يسمح لم يسمح بتفعيل جبهة الجنوب السوري. كيف منعها؟ طيب خليني أقول إنه لك برجع بقول النظام السوري بعد 10 أو 15 سنة من الحرب وصل لمرحلة من الإجهاد عالية جدا. يعني أنت بالنهاية أمام حصار اقتصادي، أمام حصار سياسي، أمام كل أنواع الحصارات، وأنت بالنهاية شئنا أم أبينا هلأ يعني بمعنى مش إذا سقط النظام ما نذكر إيجابياته. بالنهاية كمان سوريا كانت عم تدفع ثمن أو دفعت ثمن، أنا بالنسبة لي يعني دفعت ثمن كبير نتيجة مجازفات العالية بدعم المقاومة. يعني هاي يعني انت مرة بتقول انه انا عندي والله نظام مستبد وانا ما بقبله بهذا الجانب، مرة تانية بتقول لا هذا النظام عمل هيدي الإيجابية ولا يمكن ان انكر هذا الموضوع. انت رح تلخبط الناس كلهم، خاصة لما حكيت تحرير او استرداد حلب. اوكي. هلا هيك فعليا ما حدا فاهم موقفك، ما حدا فعليا فاهم. لا حقيقة هو بطبيعته موقف مركب، ظاهرة مركبة. مفهوم. يعني طيب ما النظام السوري، طيب خلينا نحكيها، مين اللي ضايق الامريكان بالعراق؟ النظام السوري. مين اللي خلى الامريكان لا يناموا ولا يفيقوا ولا وصلت مع نور المالكي بده يقاضيه كان لبشار الاسد بال2007 بلاهاي، يعني وصلت معه لهون. مين اللي كان عم بيضغط بالعراق لحتى ما تستقر امريكا؟ النظام السوري. يعني هيدي ما لازم حدا ينساله اياها انه تحت عنوان اوكي. لا ما هي ما كانت المشكله. هاي ما كانت المشكله مع النظام اصلا، يعني هاي كانت هو مبرر للتغطية على اشياء تانية، فهي قصه ثالثه. يعني بمعنى هو امتى كانت تتحول لنقاش؟ النظام السوري من وضعها يعني وضعها على الطاوله وتحولت هي لنقاش كل شيء بيصير بسوريا. هو انا برايي الاطراف كلها خلطت الامور ببعضها. يعني بين طرف لا يريد ان يعطي اي فضل للنظام السوري، كانه هذا يعني انا بعتبرها جزء من التفكير السياسي الطفولي بمنطقتنا العربيه، انه على طريقه بنحكي شرير وادم، إن في واحد كتير ادم في واحد كتير شرير. لا هي الامور منا هيك. في حدا بسياسات مركبة أعتبرها هي السياسات السورية التاريخية، يعتبر أن العراق عمقه الاستراتيجي وأنه أي تهديد للعراق هو تهديد لدمشق، واشتغل بهذا المنطق الدولتي. وهذا هذا من زمان. طيب وفي حدا جايين 6 أكتوبر، في حدا جايين أعطى المقاومة مقدرات تخل بموازين استقراره نفسه. يعني السعودية وقت كانت عم تشوف انتصارات حزب الله كانت عم بتشوف انه انت يا نظام سوريا انت جزء من تضخم هيدي الظاهرة. جيد. وهذا كان شيء مش مريح. ممكن كان مريح افرقاء تانيين، يعني دعمه لحماس كان مريح قطر مثلا بفترة من الفترات، صح؟
قضية الديمقراطية بعدين قطر اعتبرتها أولوية على قضية تانية. على كل حال، بالخلاصة أن النظام وصل لسنة 2023 مجهد بالكامل. هو غير مجهد، هو ما كانش عامل. يعني أنا مش عارف ليه بدي أفوت في نقاشه هلا ب6 أكتوبر، لأنه بعتقد إنه سوريا يعني تأكد هذا الحكي يوم يعني مع سقوط النظام، إنه ب6 أكتوبر كانت منطقة مفتوحة لكل حدا بده يشتغل طبعا. ما فيش سيطرة استخباراتية ولا سيطرة أمنية ولا سيطرة عسكرية على المناطق، وحتى الجيش تبين فعليا قد هو ساقط وتحول إلى مجموعات يعني من الناس اللي بتنتفع يعني من على الحدود وبالتهريب وبغيره. فهو مش قصة أصلا أناقشه يوم 6 أكتوبر. صح. يعني أنا من تبين لإلي يوم 6 أكتوبر اللي صار إنه أنت عندك ساحة واسعة إلها أشهر طويلة شغالة. النظام السوري كان مستفيد من أكتر من قصة، ما بعد هالسلوك تبعه بتقديرات صحفية كتير إنه جبهة سوريا ممنوع تتشغل. صح. وتم وعده فعليا بمرق 7 أكتوبر ومرق الأحداث اللي موجودة صح. كلها ومنع. خليني أقول من بعد 7 أكتوبر الكل عرف أنه الوحش الإسرائيلي الأمريكي انطلق بالمنطقة، فلت. كيف بدنا نتعاطى مع انفلات هذا الوحش؟ هي الحقيقة. في حدا بسوريا كان عم بيفكر انه شو تفتحوا لي جبهة يعني انه سوريا راحت تاني نهار. خلوا سوريا بهيدا الوضعية اللي قادرة تسند المقاومة خير من انه تفتحوا جبهة تؤدي لنهاية النظام. أوكي. وهذا اللي ما لاقى قبول يعني عند عموم. أنا أعتقد أنه قوى المقاومة اللي كانت أخذ قرار بتفعيل المسألة الفلسطينية وإعادة استحضارها وإعادة العمل على البوصلة الأساس، كانت بهيديك الفترة عم بتشوف لا، انتصار حماس هو مش انتصار للإخوان المسلمين. هي قال سيد حسن بخطابه الأول من بعد 7 تشرين. وأنا هذا كان رد على مين؟ أعتقد رد على الكثير من الأصدقاء، الكثير بالإقليم وبالداخل اللبناني. انتصار حماس هو منه انتصار للإخوان المسلمين. انتصار حماس هو انتصار لفلسطين، هو انتصار إلنا كلنا. يا جماعة هيدي المعركة اللي رح يتخلف عنا أو اللي ما رح يكون بالمقدمة فيها ما رح يكون له محل على الخارطة. يا جماعة هي بأول خطاب قالن مهما كانت الأسمان كبيرة، حتى لو أدت الأسمان إلى مقتلنا، ولكن هيدا 7 أكتوبر هي لحظة مفصلية. وهو قال إنه أوكي أنا عندي يمكن موقف أو قناعة من الإخوان الفلسطينيين إنه نحن بنقدر نربح بالنقاط على الإسرائيليين، ما بنقدر نربح بالضربات القاضية. وأعتقد كل حدا يعني شاف المشهد أكيد. يعني أنا كنت قلنا للشباب دائما وقت اللي يحكم مرات هيك بإفراط بالمبالغة يعني الاستهانة بالإسرائيليين، إنه يا جماعة بالنهاية إسرائيل في عندها نووي، والخيار النووي دائما حاضر للحظات يمكن أن يهدد فيها الأمن القومي الإسرائيلي. ما عم بقول إنه إسرائيل لا يمكن أن تقاتل، بالعكس لازم نقاتلها ولازم نهزمها. بس خليني أقول إنه 7 أكتوبر هو مثل بساط انسحب من تحت أقدام كل الحكومات بالعالم وبمنطقتنا بشكل أساسي. خلق هواجس متفجرة. هو حدث لم يكن أحد مهيأ للتعاطي والتفاعل معه ومع تداعياته. اجينا على 7 أكتوبر. في ادعاء السائد اللي هو طبيعي بتخيل انه ايران لم تكن تعلم باي شيء. اوكي. وهذا فعليا يتناسب مع ضحكت انت. لا انا متمنى انه ان شاء الله يكون. ويتناسب فعليا مع كل التبعات السياسية اللي موجودة. بطبيعة الحال إيران دولة رح تبعد يعني تنقى بنفسها عن حدث كبير مثل هذا، خاصة بعد يمكن 3 أو 4 أيام لما قيل إنه ممكن تنضرب إيران بشكل مباشر. صح. تنضرب نوويا، هددت بالنووي. وكمان من مكان تاني كنا نشوف إصرار حماس، إصرار القسام تحديدا بكل خطاباته الأولى على دخول أو انتظار حزب الله، انتظار إيران، أو انتظار أو الحديث عن محور. يعني الجماعة لما طلعوا ممكن نتناقش كتير من ناحية فلسطينية من عنا على إنه هذه صح أو هذه غلط بما في 7 أكتوبر نفسه. بس الأكيد إنه هم ما كانوا طالعين بالإعلام بيستجدوا حزب الله وبيستجدوا الإيرانيين للتدخل. هذا الشيء بخلي ناس تقول ادعاء موجود وحاضر انه الايرانيين كانوا بيعرفوا، وعملية كبيرة مثل هاي ما كانت راح تتم
إلا بمعرفة الإيرانيين. والناس اللي في غزة هم مش مجانين إنهم يفتحوا معركة ويطلبوا من حزب الله تاني يوم يدخل بالمعركة، أو الإيرانيين أو مفاعيل تاني فعليا بالمنطقة تدخل من غير الحد الأدنى من المعرفة. هلا لك خليني أقول هاي الموضوع أكيد 7 أكتوبر من هون ل30 سنة مش رح توضح بالضبط صورته. شو اللي كان عم بيصير بين 12 بالليل 7 أكتوبر 12 بالليل للساعة 12 الظهر؟ أنا بعتقد هول 12 ساعة هني أهم 12 ساعة مرقوا يمكن من 100 سنة لهلأ بمنطقتنا. شو اللي صار بالضبط؟ طيب حماس كانت مش بس يعني إذا بدي أحكي عن الأفرقاء والحلفاء ورهانة عليهم وتنسيق معهم. طيب لا، أنا خليني بلش من قلب جسم حماس. حماس كان عندها رهانات العلاقة بالضفة الغربية، صح ولا لا؟ لا قال الله يرحمه أبو خالد وقت طلع إنه يا أهلنا بالضفة. قصدي ما قبل 7 أكتوبر فكرتك بتحكي إنه يا أهلنا بالضفة، يا أهلنا بالأردن، يا أهلنا الضفة الأردن. مش حأحكي عن كل هول. أنا بحكي عن الضفة والكذا اللي هي ملفات عنده. أنا وقت بيجي هلأ برجع يعني بقرأ كل هالسياق السنتين، أو يعني حيصير لنا سنتين بعد شوي، بحس إنه لا، يعني ما كأنه الأمور ما كانت مقدرة. يعني أنا بسأل حالي هالسؤال، كأنه الأمور ما كانت مقدرة بما فيه الكفاية داخل نفس بنية حماس. يعني قبل ما أسأل عن الأفرقاء التانيين إنه هني والله مبلغين الحزب، مبلغين إيران، لا عم بسأل بقلب نفس الجسم الواحد والتنظيم الواحد. هن مبلغين الشباب بالضفة الغربية إنه هن بدهم يعملوا هيك شيء. أنا برأيهم ما عندهم شباب أصلا بالضفة الغربية، ما بعرف. ومن مكان تاني. لا هو مش يعني صار عندنا سنتين فصار نقدر نقدر يعني بالحلقة هاي نقدر بشار. قصدي فعليا كمان من مكان تاني بنفع اخذوا انه هم تقديراتهم للضفة الغربية للأردن لل 48 خطأ. البعض بقول انهم قرأوا الاشي من سيف القدس 2021. وفي ادعاء آخر هذا ما حكيت لك إياه بجلساتنا السابقة اللي هو أقرب للواقع ممكن يكون اليوم، إنه عملية بهذا الحجم أنا مش محتاج خلية في مخيم طول كرم ولا مخيم جنين. أنا بحتاج حزب مثل حزب الله، بحتاج قوة صح. كبيرة مثل حزب الله اللي تستكمل الفعل الكبير صح. اللي صار عنا. بس أنا أحتاج كمان لقوة شعبية، يعني بمعنى إنه يخي مظاهرة شعبية، بس يعني إنه مظاهرة شعبية بالأردن، مظاهرة شعبية بالضفة، محتاج لهم. طبعا أنا هم مش جاي، يعني مش جاي بمعنى لا سمح الله خطئ أو إلى آخره، ولكن خليني أقول الحجم الفعل اللي كان ب7 أكتوبر هو أخذ الصراع برأيي لمرحلة صفرية. صارت طبيعة الصراع صراع صفر، يعني اللي بتاخده إسرائيل بنخسره نحن، اللي بناخده نحن بتخسره إسرائيل. وهذا شيء مغاير لكل نمط عمل المقاومات بمنطقتنا، من منظمة التحرير، من فتح وصولا إلى 6 أكتوبر. كل حركات المقاومة كانت بتشتغل بطريقة إنه نحن ما بدنا نوصل مع الإسرائيلي لحرب إلغاء وجود، لأنه حتما بحالة اختلال الموازين رح يلغي وجودنا إلنا. وهيدي كانت تفسر إنه أبو عمار وقت كان بالسبعينات الثمانينات حتى عنا ببيروت كان يقول إنه يا شباب بدنا نكون دقيقين كتير، الصواريخ اللي بدنا نضربها بالضبط على أي مستوطنات وعلى أي بيئات اجتماعية داخل هيدا المستوطنات، وقدي مدى الصاروخ وقدي العمليات تأثيرها، كم جندي بدنا نقتل. لأنه أنا بدي أحفظ المقاوم، بدي أحفظ القضية، بدي أحفظ إنه في إشكالية مع الإسرائيلي، بدي أحسس الإسرائيلي بالاستنزاف. بس أنا ما في بهيدي المرحلة أعمل لعبة صفرية يا أنا يا هو. 7 أكتوبر أخذ الحالة اللي نحن فيها لا لعبة صفرية، إما الإسرائيليين أو نحن. هلأ أنا بالنسبة لإلي هو شيء جيد يعني، ولا أزال إلى اليوم أمدح 7 أكتوبر، وسأبقى ما حييت أمدح 7 أكتوبر لسبب بسيط. هو حط الجميع أمام استحقاقهم الواقعي والعملي. الجميع، وقت بقول الجميع مش بس قوى المقاومة، هاي الأمة المليار وما بعرف قديه، وهاي البشرية اللي هي 5-6 مليارات 8 مليارات، الكل نحطوا أمام استحقاق. اليوم 7 أكتوبر شال بايدن من الحكم، يعني طير الديمقراطيين. اليوم 7 أكتوبر شال بشار الأسد من الحكم. اليوم 7 أكتوبر ما بعرف إذا بيشيل السيسي أو عبد الله من الحكم.
7 أكتوبر هو عبارة عن حدث نحن بعدنا ما قادرين ندرك مآلاته النهائية وين، لأنه بعتبر أنه نحن بعدنا بصلب الحدث ما طلعنا منه. اليوم هل تعود فتنفتح الجبهة اللبنانية؟ ما بعرف، ممكن، وأنا أرجح هذا الموضوع، أنه نعود لجولة أخرى في لبنان تعيد الموازين بطريقة مختلفة. طيب. بدناش نطلع برا لبنان، نضل جوا لبنان. هلا كيف استقبل الحزب 7 أكتوبر؟ تعال نذكر بعض. أول شيء بالصور السائدة من برا. بالبداية أوكي. كان في يعني كلش الوطن العربي كان بيستنى خطاب السيد حسن أول مرة، صح؟ وتاني خطاب، وبعدين بلشت الناس تنزل فعليا معنوياتها. في نفس الوقت على مستوى عسكري كان في حالة الإعماء اللي على مستوى الحدود، اللي هي ضرب فعليا كل أجهزة الاتصالات يمكن بالأكثر. تمام. احكي لي عن اللحظة فعليا، كيف استقبل يعني استقبل حزب الله هذا الأمر يوم 7 أكتوبر. وبعد ما تحكي لي أكتر على فكرة إذا كان هنالك، إذا كنت تتبنى أنت أو بتميل أكثر لفكرة إنه حدث 7 أكتوبر كانت يعني دولة مثل إيران أو المحور أو مفاعيل أخرى داخل 7 أكتوبر غير القسام كان ممكن تكون عارفة بهذا الحدث، وعارفة إنه في حدث كبير جاي على الأقل، إن ما كانت عارفة في أوكي. هلأ لك بداية يعني خليني بلش من الأخير. 7 أكتوبر بالطريقة اللي صار فيها أنا لا أزال إلى اليوم مقتنع، يعني وفينا أكيد من اللي عم بيحضرونا فيه أكيد شباب تقنيين وإلى آخره. هل كان عبور شباب القسام للحدود، الجدار هذا العازل مع المستوطنات، يمكن أن يتم هيك بمجموعة شباب على الموتوسيكلات بالمظلة بهالبساطة؟ أنا اللي بعرفه أنه هذا الجدار اللي عملته إسرائيل يعني متكلفة عليه حبة 10 مليار دولار بالحد الأدنى. هو من أهم الأجهزة، من أهم نظم الحماية عالميا. هل يمكن اختراقه هيك ببساطة ب20 نقطة منفجر عبوات بهالجدران وشباب بيعبروا؟ الاستخبارات العسكرية الإسرائيلية ما بتلقط هذا الشيء. الرصد، الشباب بيفوتوا على المواقع الإسرائيلية. هلأ يمكن إذا بتذكرني فيها، يعني يمكن ناحل عوز، يعني عم بحاول أتذكرهم، إيرتس كذا، بيفوتوا عليهم للجنود الإسرائيلية بيصفوهم بقلب مكاتبهم. هذا الشيء ممكن ويكون هالقد في عماء إسرائيلي بهالطريقة؟ ممكن من قبل بس حركة حماس، ولا في مين أعان حركة حماس بهذا الموضوع؟ أنا باللي أشعره هون، يعني إذا بدي احترم عقلي بدي أقول إنه لا، في فعل، في حدا مشارك أكبر من حركة حماس. ما في معلومات. خلينا نقول ما في معلومات. حقيقة هلأ خلينا نحل الحدث نفسه. ما هو احنا هذا الحدث شو اللي برجح هذا الحدث بعيدا عن المعلومات؟ شو اللي برجح هذا الحدث؟ لا مش بعيدا عن المعلومات. هي المعلومات اللي بتغير. لا أنا بدي إياها بعيدا عن هي المعلومات اللي بتغير. بقصد إنه نحن بعيدا عن المعلومات. لأي حدا هلا مشاهد عربي في يجي يتطلع ويفوت ويفتش عن هذا الجدار وعن هذا النظم اللي كانت عملتها إسرائيل من الاستشعار تحت الأرض والتطويرات البريطانية اللي كانت عليها، وإسرائيل شو طورت. على فكرة التطويرات الإسرائيلية كانت عليها يمكن 3 مرات بعد 2009 وبعد 2014. أنت عم تحكي عن نظام جدا معقد. هذا هيك بهالبساطة إنه يا شباب اتكلوا على الله عليهم يا عرب، يلا فتنا، وبهالبساطة ما بعرف. الله يعطيه العافية مما كان المساعد يعني. وأنا أثني وأعتبر هذا عمل جبار. يعني إذا كان في حدا مساعد، ويمكن يكون في عقول مبدعة من الشباب بحماس، ما بعرف داخل غزة أو خارج غزة، أبدعوا وعملوا شيء دول بتعجز إنها تعمله. ممكن يعني كمان نحن يعني ما بدنا نقلل من قدراتها للشباب أو نقول إنه يعني قدراتهم متواضعة أبدا. هن قدراتهم جبارة جدا. على كل حال ما جرى، أنا ما يعنيني أنه من بعد 7 تشرين مرة جديدة حزب الله، وهذه يعني تعطى لحزب الله علامة على
توازنات اللي بيديرها. ليك بصراحة السيد حسن نصر الله يرحمه، الشهيد سيد حسن، بغض النظر عن اللي بيحبه واللي ما بيحبه، يعني باللحظة السورية بال2013 هو كان بيعرف انه انا حاخسر شعبية العالم العربي كله، واخذ هذا القرار. وانا شخصيا احترم الناس اللي بتاخد قرارات مش بناء على ما يتمناه الجمهور، انه والله الشباب شو بدهم، ما بدي اخسر شعبيتي فبدور الزوايا. نفس الشيء وقت الوصل ل 7 تشرين ومن بعد 7 تشرين، هو اكتر حدا بيعرف انه جبهة الاسناد اللي فتحناها والشيء اللي عمله رح يؤدي لاستشهاده شخصيا. انا على يقين من هذا الشيء. بدك اكتر من هيك، وقت اللي كان عم بينعى السيد محسن شكر القائد الجهادي، وعبارته الشهيرة أنا بذكر يعني وقتها هيك طنت بدايتي ما بنساها، وبعت للأصدقاء إنه السيد حسن نعى نفسه خلص. وقت اللي قال له إنه أنا مش رح أقول لك وداعا، أنا رح أقول لك إلى لقاء قريب، إلى لقاء مع الدم والكذا والكذا، وإلى اللقاء شيء بجنان الله. فالزلمة عرفان كتير منيح هو شو عم يعمل، وعرفان هذا المشهد السياسي كتير منيح قدامه، وعرفان شو يعني إسرائيل يروح ل 1000 وما بعرف قد ايه بأول نهار ويكون عندها 200 أسير. نحن أسرنا 2 بال2006 وشفنا شو صار. فبيعرف كل مستتبعات هذا الموضوع. وبرأيي مرة جديدة اعتمد سياسة الإمساك العصا من المنتصف، يعني بمعنى قتال إسرائيل هو مش عليهم يا عرب إنه يلا فتحنا البوابات، يعني هيك دايما كنا نتخيل ومنهجم على الإسرائيل. هي ما بعمرها كانت هيك. قتال إسرائيل في كتير إكراهات بما يخصها القتال. نحن بنعرف إنه إذا قتلنا إسرائيل يقينا السيد حسن نصر الله 7 تشرين بعد الظهر كان عرفان اشتراكنا بهيدي الحرب بيعني ضرب النظام بسوريا. ما بعرف إذا كان متيقن إسقاط النظام بسوريا، ما عندي علم، بس أكيد بيعرف ضرب النظام بسوريا، وأكيد بيعرف ضرب الأخوة اليمنيين، وأكيد بيعرف إنه استشهاده هو الشخصي. أنا على يقين إنه هو بيعرف يعني لهول الاشياء، وهو أعطى مؤشرات وحكي لأوساط قريبة منه إنه أنا بأي لحظة أنا ممكن استشهد. أحد الأخوان بحماس من اللي زاروه ربما قبل أسبوع من شهادته أو 10 أيام من استشهاده، فحكاهم بمعنى أنه أنا متيقن من الحرب الشاملة اللي جاي علينا بظرف 2 أو 3 أسابيع جاي علينا. أنا متيقن من هذا الشيء، وأنا بس بدي منكم وصية واحدة، هو أنه تحفظوا أمنكم وتضلكم آمنين، لأنه إسرائيل بدها توصلكم لكم. يعني حتما إذا هو قاعد مع ناس بقيادات تعتبرها يمكن الصف الثاني أو الثالث وعم بيقول لهم على يقين إسرائيل بدها تسعى أنه توصلكم، فعلى يقين هو أنه إسرائيل بدها تسعى لا توصل له. هو منه بعيد عن هيدي الصورة، ولكن اختار من بعد 7 تشرين برأيي أن يمسك العصا من المنتصف. يعني بمعنى في مجموعة إكراهات ومجموعة تحديات، في مجموعة التزامات أخلاقية أنا ما ممكن أطلع عنها، لأنه هو عبر عنها بالخطاب الأول. باللحظة اللي بطلع عنها بكون طلعت عن ديني وعن مشروعي، ويعني ما في داعي لكل هالجبة والعمامة والكذا إذا أنا بدي أطلع عن هيدي الالتزامات الأخلاقية اللي هي من صلب قناعتي وإيماني. برأيي مسك العصا من المنتصف. هذا ما عجب الجمهور العربي يمكن اللي كان بده إياه إنه على طريقة عليهم يا عرب. بصراحة نحن عنا وعي بالمنطقة العربية تأسس. أنا ما بنسى أنا كنت أحضر خطابات صدام حسين قبل 2003، يعني كنا دائما بالبيت هيك نقعد نحضرها. فبذكر صدام حسين دائما كان عنده فكرة من قبيل إنه إذا بنحط المدفعية، يقول إنه خلي الجيش السوري الله يعطيه العافية يرجع شوي لورا، بنحط المدفعية و6 أشهر بنقصف بالمدفعية على إسرائيل بتضاين. كل هالجنرالات اللي قاعدين قدامه يقولوا له لا والله ما بتضاين. نحن بنينا أنا برأيي وعي للقتال مع إسرائيل عربيا عم بحكي في شيء من الشعبوية. يعني هذا سببه أنه الشعوب العربية عموما لم تخوض الغمار السياسي. يعني هي شعوب بقت تحكي الأمور بطريقة بسيطة، أنه يا أخي عنا أنظمة مش منيحة بس نحن شعوب منيحة،
انه طيب هاي الانظمه منين جايه؟ ما حدا عنده اجابه. ونحن والله بس لو بيتغيروا هالحكام اللي عنا ب 24 ساعه بنشيلها لاسرائيل. هي على طريقه عليهم يا عرب، هيك كنا فهمانين الصراع. فهول الناس اللي كانوا هيك بيعتقدوا ما كانوا عرفانين برأيي ما كان يجول في بال السيد حسن من بعد 27 مساء. هو بيعرف انه في طائفة وراه عددها 1.5 مليونين ما بعرف قد ايه بلبنان. هيدي الطائفة هناك يعني قد عدد شعر راسي ناس ناطرين يتحينوا الفرصة عليها، الانقضاض عليها. هو بيعرف انه في طوائف بسوريا كمان مرتبطة بهيدي التجربة، يعني باي اكستنشن العلويين. هو بيعرف انه دخوله رح يجر الى ويؤدي الى نكبات ربما كبيرة جدا او مخاطر كبيرة جدا. وهو يعرف انه المشروع السياسي اللي كان هو على رأسه ما يسمى بالمشروع الإيراني، يعني اللي هيك بيوصفوه بالإعلام، مشروع المقاومة اللي كان واصل لطهران هذا المشروع سيتعرض لضربة كبيرة جدا. هو كان بيعرف هذا الشيء، أنا على يقين. ولكن هو أخذ القرار أن يعمل ألا يظلمه التاريخ وألا يخلف وعده الإيماني لله. فبالتالي يعني أمسك الأمور بطريقة جدا متوازنة وخاض حرب برأيي هو لو رايح فيها للإكستريم كان في إمكانية لإبادة الشيعة ربما بلبنان. فهو خاض حرب متدرجة، قام بما ينبغي أن يقوم به، وحفظ وجود الحد الأدنى من المكتسبات بشكل مش أنه ننتهي نهائيا. يعني برأيي هيدي جيدة كانت. يعني حزب الله هو حزب أنا دائما هيك أوصفه استخدامه لعقله أعلى بكتير من استخدامه لسلاحه. بشار تعال نجرب نفكر خارج السياق شوي هيك أنا وياك. هل كل فكرة وحدة الساحات وجبهات الإسناد اللي ما أخذت بعين الاعتبار العوامل المحلية هيك بينها وبين بعضها بمجرد طرحنا لهذا النقاش بيعني أصلا أنه هي كانت فكرة فاشلة؟ لا لك أنا ما بعتبرها فكرة فاشلة. لا مش لازم نعتبرها يعني. هلا هي فكرة حلوة، هي فشلت، هي فكرة حلوة يعني فكرة ممتازة. طريقة ذكر المحللين عنا بلبنان فشلت وخلصت. انه هي فكرة حلوة بس قصدي لما وقت الفحص لما انت تيجي تعملها لا الاشي مش شعبوي بس كيف انت تفضلت بمعنى اللي هي على مستوى شعوب عربية. لما انا بشوف فعليا ممثلين من قادة المقاومة او من قادة حماس او ناس فعليا محسوبين وتحولوا الى اذرع اعلامية اليوم بخاطبوا الشعوب العربية. يعني الشعوب العربية كيف انت تفضلت هيك كنت دبلوماسي بزيادة تمام وارجوك يعني تمام نتجاوزها. بس قصدي بمعنى انه لا في قيادات من ممثلين وقيادات ونشطاء من حماس لما كانوا بكتبوا كان يقال لهم فعليا انه اكتبوا هون او مجدوا هون او احكوا هون او ارفضوا هون او دافعوا هون. ولما حكوا عن الخذلان كمان قد يكون كان هناك شيء منظم. الاشي كان مش موضوع افتح البوابة وهوجي، كان هنالك توقعات. هسا انا فكرتي من ناحية لبنانية انت كيف عم تشرح لي اياها صرت عم بشوفها من مكان تاني. اليوم باجي بحط الصورتين. أنا لما كنت قاعد بحضر خطاب السيد حسن الأول والثاني إنه في بالنا إنه هلأ شو بده يساوي لفلسطين، بس العامل المحلي اللبناني مش كتير حاضر. صح. تمام. صح. فأنا بحكي لك إنه هاي تربية فعليا على مستوى حتى قوة إذا بدك تسميها قوة المقاومة مفاعيل المقاومة اللي بدك إياها هي اللي ربت هاي الحالة الشعبوية اللي موجودة اللي هي هوجة عرب يعني. صح. وأضيف لك أكتر شيء طبعا أنا لا أنفي إنه لا طبعا بإعلام المقاوم في كتير عنا. وأضيف لك إشي آخر كمان. أنا بعتقد حتى اللحظة 7 أكتوبر تم التعامل معها فلسطينيا وهون ظلم حزب الله. وهون أنا بقدر دور حزب الله العسكري والسياسي بمعنى أنه مثل الحروب السابقة على مستوى فلسطين أنه صار في عنا اختيار بنفتح موجة حرب. كويس. طلع قرار معركة افتح يلا كل الشباب بنزلوا وكلهم ببلشوا يشتغلوا. تمام. وإحنا من برا ما بنعرف تفاصيل يعني لا يقال لنا لا نخاطب وكل شيء يحول إلى نصر وانتصار كثير كبير نأخذ إيجابياته. فأنت لما بتوصل للحظة مثل لحظة 7 أكتوبر بهذا المستوى خلص أنت بتصير قاعد بتراقب. كويس. هذا الاشي فعليا خلانا نصطدم بسلوك اخر عند الحزب. عشان هيك هون بدي اياك تورجيني تساعدنا نشوفه اللي هو متأني
بنفع اسميه هيك، بدرس شو عم بيعمل، ماخذ بعين الاعتبار حاضنته، ماخذ بعين الاعتبار سياقه في على مستوى محلي وعلى مستوى خارجي. وبنفس الوقت كمان أظن أخذ 3 أو 4 أيام لهددت إيران اللي قلبت المعادلة، بمعنى ما عادش اليوم بنفع الحزب يفكر إنه بدي أخوض، لأنه إذا بدي أخوض معركة أو بدي أعمل قصة كبيرة إيران رح تنضرب بشكل مباشر. هون إحنا دخلنا بسياق تاني. صحيح صحيح. خليني أقول لك عموما ببلاد الشام هلا للأسف إنه يعني بفلسطين بلبنان بس ليش أنا حضل بلبنان، بس لأنه ببلاد الشام لك مسألة الطوائف ومسألة المجتمعات المركبة بتخلي الشخص كتير يعمل عقله هو عم بيفكر بالسياسة. المجتمعات اللي بتكون لون واحد يعني هي ما فيها جدل طائفي وجدل اقتصادي وجدل وفروقات تفاوتات اجتماعية ضخمة، بيكون سهل تاخد أي قرار وتمشي المجتمع وراك. يعني هلا بمصر ما بعرف عرفت شو يعني أسهل ما يكون إنك أنت تاخد قرار توجه شرقا أو توجه غربا وتمشي ربما مجتمع من عشرات الملايين إذا مش 100 مليون تمشيهم. خليني أقول أسهل من وقت بيكون عندك مجتمع مركب ومعقد. يعني أنت بلبنان أنت وعم بتقاوم أنت بدك تكون عارف كتير منيح. طيب لبنان في حالة من التغالب بين الطوائف بين بعضها، في طوائف بدها تنقض عليك. في حدا بعده لحد هلأ عم بينام ويفيق ويحلم لبنان سويسرا الشرق ولبنان الحليف للمشروع الصهيوني الأول. يعني في عنا بلبنان ناس بيحلموا بهذا الشيء، وهال بدهم ينقضوا عليك بأي لحظة ضعف. وفي ناس بدهم ينقضوا عليك بالإقليم، وفي علاقات دولية متشابكة. في آلاف العناصر، مش آلاف، عشرات العناصر اللي بتدخل بقرارك السياسي. هذا شيء يعني أبسط شغلة، وين بدها تنزح الناس؟ يعني هلأ بغزة الله يكون بعونهم، بس إنه يخي بينضرب الشمال بينزحوا على الجنوب، بينضرب الجنوب يعني ماكسيموم ممكن ابن غزة المدينة ما يكون مبسوط باللاجئ الغزة، صح؟ هيدي الحدود الفروقات، يعني الفروقات الاجتماعية. عندك بلبنان في ناس وقت الحرب نزلت قوى الأمن قلعتهم من بيروت. في بعد أكتر من هيك. في ناس تخيل إن وقت الحرب ناس نايمة على الأرصفة وما بعرف شرطة بلدية بيروت أو ما بعرف شرطة أي طرف عم يمرق يقلع الناس عن الأرصفة ويقول لهم إنه هذا مشهد مؤذي لصورة بيروت. إنه ما يعني متخيل تخيل إنه في حدا عم ينقصف عم بيهرب لينام على الرصيف، بيجي واحد تاني بيقول له ما بدي إياك على الرصيف، قوم أنت عم بتشوه منظر بيروت. هيدي إشياء كانت عم بتصير بالحرب، وهيدي بتخلي قرار الحرب والسلم عنا أعقد بكتير مما يتخيل المواطن بالمنطقة العربية اللي قد يكون عم بفكر بمنطق أحادي بالمسائل، إنه أبيض أسود. لا مش أبيض أسود، الأمور كتير بتكون أعقد عندك. تعرف كمان هذا اللي بنحكيه إحنا هو مش بس على سياق يعني حزب الله فقط، وعلى سياق اليوم في سوريا. طبعا يعني البعض بتتوقع انه التغيير في سوريا هو رح يصب بالضرورة بكرة الصبح لصالح فلسطين، رح تتحول لأرض جهادية كبيرة. فهلا فعليا حاملين ورقة وقلم انه انتوا سلمتوا كذا، سلمتوا مش عارف وين، اعتقلتوا فلان، عملتوا كذا. وهيدي نفسها يعني حتى المعارضة السورية الإسلامية اللي كانت عم بتقول انه طيب هذا النظام سلم الجولان بال67، بغض النظر انه هي منا صحيحة، بس انه وهذا النظام مهادن لأمريكا وإسرائيل، وهذا النظام ما بده يقاتل. يا رجل عملوا ب5 أشهر اللي عملوا النظام ب40 سنة، وهذا النظام ديكتاتوري وما بيسمح لأي حركة معارضة. الشباب عملوها، بعدين رح يستنتجوا مع الوقت. ما عملوا لا عملوا انه بالساحل السوري في 4000 قتيل. بالساحل السوري في مجازر موجودة، بس هون تنويه. هاي تاني تمريرة. هاي تاني تمريرة. بس قصدي هون على مستوى سياسي احنا بنعرف انهم هم يعني اذا انت معترف الحكومة اللي موجودة اليوم هي معك ما انا جاي لك، انا جاي لبرر للحقيقة بشغلة. ما بدي برر، بس جاي يقول انه اللي بيمارس السياسي غير اللي بيكون قاعد برا. يعني كتير سهل اللي قاعد برا يقول انه هيدي منا ما عجبتني وهي ليه ما بتغيرها وهي
وقت بيجي بيستنتج انه في اكراهات الى اول ما الى اخر. لا انا قصدي فعليا بمحل بس هون عشان كمان انه انا بالنسبه لي حتى اللحظه ما بنفع اطلع ككل اصلا على سوريا، لانه ما قبل 7 اكتوبر كانت منهاره وضح لنا، بعد سقوط النظام انهارت اكثر. فانا فعليا حتى اللحظه ما بنفع احمل تشيك ليست وابلش اقول لهم عملته وما عملته. فعليا هيك يعني هيك بتعامل مع المشهد في سوريا من هون لسنتين ثلاثه لقدام. انا يعني انا موافقك انه هي الامور بدها بننساها وقتها هلأ لحتى يعني. تظهر كيف الامور. بس كنت عم بقول لك بما يخص تشابك الجبهات او الاذرع او الغير، انا برايي هيدي شغله كتير مهمه لشعوبنا. يعني انه انا لاقي السني والشيعي والزيدي، يعني سبحان الله هن كيف موزعين طوائفهم للشباب، يعني بعد بحاجه نلاقي مكونات اخرى عم بيقاتلوا من اجل هدف واحد. هيدي ما صارت من سقوط السلطنه العثمانيه الى اليوم، انه شباب من طوائف مختلفه، اديان، بعد شوي اديان مختلفه، هلا لو في اديان غير اسلاميه يعني، عم بيقاتلوا كلهم من اجل هدف واحد من بلدان مختلفه. انا برايي هذا اثار غضب الغرب الجماعي فعلا. انت اذا بتشوف الغرب كيف تعاطى معنا من بعد 7 تشرين، ما عدنا عم نحكي عن امريكا، عم نحكي عن هيك الغرب الجماعي. كل الغرب قام قومه وحده، لانه شعر انه شعوب المنطقه بتعدد دولها وعناوينها واديانها وثقافاتها عم تقوم قومه وحده. هيدي ظاهره ما صارت بتاريخنا، وهيدي ظاهره جدا مهمه. وانا دايما بقول فشل تجربة أو انتكاس التجربة ما بيعني أنه أصل التجربة هي منا منيحة أو ما لازم نفكر فيها. لا، لازم نفكر فيها، بس ربما لازم نفكر فكرة بطرق حلوة. أنجع. هي القصد فكرة حلوة، بس شكل التنفيذ اللي كان عليها أو يعني كتير عليه أسئلة، كتير عليه أسئلة. لما أنا وإنت فعليا هلا بس لك قاعدين بنحكي بس عم نثير أسئلة، فأنت بصير تطلع طب كمية الحديث اللي كان عنها، الاحتفاء بوحدة الساحات وجبهات الإسناد، واللي وصلنا لمحل إنه أنت تفتح معارك وتتوقع من مفاعيل أنا أخرى. أنا بالنسبة لي هي بتفتح أسئلة خطيرة جدا. إنه إذا كانوا الشباب بيعرفوا ب7 تشرين هي مشكلة، إذا ما كانوا بيعرفوا برأيي مشكلة أكبر. إنك أنت تكون عم بتنسق بين مجموعة فصائل وعم بتدرب وتجهز، ويقوم طرف حليف لإلي يعمل هيك عمل كبير ومش مخبرني. مشكلة إلي كيف أنا سلحت ودربت وجهزت قوة بهالدرجة وبهالضخامة وأنا مني ضامن التنسيق معها. 7 تشرين بيفتح كتير أسئلة لا تنتهي، سواء كانوا الشباب بيعرفوا ولا سواء كانوا ما بيعرفوا، ولا شو طبيعة العلاقة بيناتهم، ولا كيف كان عم بيمشي المسار السياسي مع المسار العسكري. كتير بيفتح أسئلة. طيب واضح لي انه بلبنان يعني في اشياء كتير ممكن نحكي عليها، بدي اتجاوزها نحكي عنها كتير، بانه ندخل بدخول شامل، ندخل بمعركة شاملة او ندخل بالنقاط، نمتص ضربات كما عودنا فعليا حزب الله. تعرف حزب الله انا ليه بحكي لك على قضية؟ تتذكر وقت اغتيال الجهاد مغنية؟ بتعرف احنا قعدنا وقت نحكي. هلا بمكان تاني يعني ممكن في غزة فعليا عملية مثل هاي اذا بدك ترد عليها بتفتح معركة، بتفتح حرب، مش اقل من حرب يعني. بس كان في وقتها يعني كنت مع اصدقاء بقولوا اقل من حرب واكثر من ضربة. يعني حتى على مستوى اللغة في حالة من المسطرة اللي عند حزب الله موجودة، لانه كيف بده يخوض المعارك. اجينا احنا قرر حزب الله انه يخوض المعركة. من الواضح على مستوى مصادر صحفية ومصادر فعليا يعني سياسية بتأكد انه اليوم انه حزب الله جرب بكل ما أوتي من قوة انه يحقق نقاط سياسية ونقاط عسكرية، ولكن حجم الاختراقات اللي كانت موجودة عنده اللي تبينت بشكل مباشر في خلال المعركة او ما قبلها كانت مكبلته، وكان كل ما بيحاول يتحرك بوكل ضربة. واضح انه خليني اقول حجم الاحكام المعلوماتي الاسرائيلي على حزب الله عالي جدا. واضح، حتى أكد يعني واضح، ما بداش اثنين يحكوا فيها. واضح انه في مش حقول اطباق معلوماتي، لا، بس في احكام معلوماتي عالي المستوى عند الاسرائيليين حول حزب الله وطريقة عمله، آلية عمله إلى آخره. هل الحرب السورية هي كشفت طريقة عمل حزب الله؟ أنا من الذين يدعون أنه
تعال ناخذ اول وحده هاي على مستوى شيء عسكري، معلومات يعني عسكريه، انه بمعنى انه يعني شيء طبيعي انا اذا بيكون عندي قوات لمدة 15 سنة عم تتحرك بطريقة مكشوفة، بطريقة حرب عصابات، بطريقة حرب مدن، بسما مكشوفة، ببلد مفتوح الشرايين أمنيا ومعلوماتيا واللي بدك إياه، طبيعي بعد 10 سنين 15 سنة البنية التنظيمية عندي. كيف؟ يعني بمعنى اخي انا هلا حافترض حالي اسرائيلي قاعد بمقر اسرائيلي وعم راقب حزب الله. حزب الله هلا عم بيتقدم بالقلمون، انا عم برصد الاشارات اللاسلكيه اللي عم تطلع، عم برصد منظومه الاتصالات حتى السلكيه الداخليه، عم برصد كل المؤشرات، الاقمار الصناعيه، النقل الى اخره. انا عم كون معرفه عن القيادات الاساسيه اللي عم تعمل مجهود ميداني نوعي. هيدي القيادات كيف عم بتقوم بمجهودها، كيف طبيعة عقلاتها، شو طبيعة علاقتها بالتنظيم، مع مين بترتاح بالعمل ومع مين ما بترتاح، كلها عم كونها قدام عيوني. تخيل لمدة 15 سنة أنا شو بكون عامل. شيء مرعب. في معلومة هنا ممكن تكون تقديرات على قديش حجم الانخراط على مستوى يعني الشباب في سوريا، اللي بس عشان أقدر أشوف اللي أنت بتقوله على أرض الواقع. ما عندي تقدير انه هو قد ايه نسبة الشباب اللي انخرطوا، بس انه بالنهاية انت مش بحاجة انك تلقط كل الشباب، انت بحاجة تلقط نمط عمل هيدي الجهة، نمط عمله. طيب انا اذا عم بشوف انه في هلا نفترض بشار فايت، لنفترض انه انا يعني شخص عسكري فايت على منطقة وحققت اول انجاز وثاني انجاز وثالث انجاز، وانا بفهم هيدي الجماعة شو معايير الانجازات عندها وكيف التدرج الوظيفي او الهرمي او التنظيمي او الى اخره. ما انا بصير مقدر انه هذا بشار اللي حقق انجاز 1 2 3 حتما كان عنصر باول انجاز، عند ثالث انجاز رابع انجاز صار ما بعرف مسؤول سرية فصيل وحدة ما بعرف، صار من بعدها من خلال التتبع صرت أعرف بشار مع مين بيتواصل، هو مع مين صحبي، مع مين. برأيي صار في حالة انكشاف عامة. طب بشار، هاي المعارك المكشوفة اللي خاضها حزب الله في سوريا كمان نزلت من مستوى الحس الأمني تبعه؟ طبيعي القتال بسوريا أمام فصائل، قتال شعبي، يعني أنا أسميه قتال حرب المدن والحروب الأهلية. أكيد ما بيكون في الحس الأمني أنت وعم بتقاتل طرف مثل إسرائيل. لك في شغلة جميلة وهيدي يمكن كنا عم نحكيها بالأعداد السابقة. بقصد ممكن كل التعبئة التنظيمية أو التعبئة الأمنية اللي كانت موجودة ما قبل الدخول في سوريا، إنه هذا تنظيم مغلق جدا. صحيح. دخل على سوريا في جانب منه كيف بتعلق بأنه أنت في نظم رقابة من الاحتلال عليك أنت، فبنت البنية تبعتك. بس على مستوى السلوك تبعك يعني بياخده على مستوى صغير. ممكن بعتقد هيك بفكر يعني انه ممكن انت ما كنت تحكي على التلفون صرت تحكي على التلفون. صح، ما هو خصمك بيفرض عليك نمط درجة الخفاء اللي بدك تمارسها. الاسلوبك الامني مرتبط جدا بالخصم. انت وقت اللي بتقاتل يا خي اطرافية افترض ما عند التقنيات المعلوماتية ان تقدر تراقب كل اتصال، تفرق كتير عن انه انا اكون قاعد هون وبعرف حالي اذا بدي اتحرك هال100 متر والتليفون معي، الطيران الاسرائيلي حيعرف اني اتحركت حيضرب. اوكي. طيب. كيف شفت هذا الاشي اثره ما بعد 7 اكتوبر على الحزب؟ انا بعتبر انه من بعد 7 اكتوبر، هي من ايجابيات 7 اكتوبر، انه الكل شعر انه في براغي بدنا نشدها يا شباب. يعني بمعنى الوضع بما نحن عليه والارتياح الى ما نحن عليه لا، ما لازم يكون. او خليني اقول اذا هو بالاساس كان في جهد وعمل للتطوير، فهو بعد 7 اكتوبر بالنسبة لإلي فهو اكسبونانشال، يعني الكيرف صعودا بشكل كتير كبير. بأي معنى؟ لكن اليوم هذا خليني اسمي مثل الحس الأمني الموجود عند الطفل الصغير بقلب بيئة المقاومة عندنا بلبنان. هذا الحس ولد من بعد 2023 أو 2024، من بعد الحرب مع إسرائيل. صار الكل حدا فينا لدرجة مرات بشكل مفرط، صار كل حدا من الناس
يخاف انه يحكي والتليفون موجود، يخاف انه يتحرك والكاميرات موجوده، يخاف. انا بعرف ناس، يعني ناس هيك اصدقاء، ناس طيبين ما لهمش علاقه بشيء، الكاميرات اللي قدام محلاتهم فكوها، قالوا انه لعله هيدي الكاميرات موصوله على الانترنت، يمكن السيارات اللي بتمرق بهيدي المنطقه يكون الاسرائيليين بدهم يعملوا اكسس ليعرفوا اي سيارات بتمرق. لانه كمان تبين، يعني مما تبين انه مثلا قدرت اسرائيل نتيجه الاصطفاف الديموغرافي السياسي الاجتماعي عندنا بلبنان، واضح انه اسرائيل قدرت رصدها للضاحيه كانت اعلى بكتير من المناطق الثانيه، واضح. يعني بمعنى مدنيا، عم بحكي بالبيئات المدنيه، يعني بالبيئات مش عم نحكي بالبيئات العسكريه شو كانت اسرائيل عم تتبع، لا بالبيئات المدنيه. يعني واضح انه هي الضاحيه صار لها سنين كاينه عم تحاول ترصدها من السماء ومن الارض وعبر الخطوط الاتصالات وعبر عملاء وعبر، واضح لانه هي بالنهايه بتعرف انه قياده المقاومه موجود بهيدي المنطقه اللي هي كلها سوا على بعض، ما بعرف كم كيلومتر مربع، يعني بتطلع 4 كيلو بالطول 4 كيلو بالعرض هالقد. فأنا بعتقد أنه طالما لم تنكسر المقاومة بلبنان فاللي صار إيجابي، وإن كانت آلامه جدا كبيرة تعال نمسك مستوى تاني من الاختراقات اللي موجود، قصة البيجرز. احنا على مستوى خبري، وعندي اجرب اعطيك اشياء مفتاحيه تعطيني كواليسها او خلفيه. شو العلقه انت علقني اياها؟ ايش بدنا نسوي؟ احنا بدنا نفهم. اوكي احنا هلا على حظي كل الاسئله بدها تطلع. طيب يلا احنا اجينا لعندك ليه؟ لانه يعني احكي لك بصراحه، حتى لما كنت بحكي للاصدقاء يعني كلهم لاول مره، انا على مدار سنتين باخد اجابات على 7 اكتوبر من مكان تاني، من عين تاني. اوكي، حتى انا بحب التحليل تبعك اكتر لما تحكي 27 من 7 اكتوبر. يعني هلا حتى اذا مدحتني انا لا ما راح احكي انا بمدحك ب 27. طيب. بس تعال نمسك قضيه البيجرز. احنا شفناها انه هي استهداف لمجموعه من الناس اللي بتشتغل مع حزب الله. اوكي، ممكن تحكي لي هاي الضربه بشكل مباشر مين استهدفت، وبشكل غير مباشر شو نتائجها ومين استهدفت؟ أكيد جزء من جهوزية حزب الله بالحرب كان الماكينة المشغلة لها الجهوزية هيدي هي البيجر. هلا البيجر دائما كان موجود ولا كما قيل انه هذه صفقة عملت؟ لا البيجرات هي دايما بتكون موجودة مع الشباب. هلا انه الشباب ما بعرف طلع معاهم بدهم يجيبوا بضاعة جديدة، ما بعرف شو بيسموها، يعني بدهم يجيبوا وثقة جديدة من البيجرات، بدهم يوزعوا عدد أكبر نتيجة أنه حالة الاستنفار أعلى، الجهوزية بدها تكون أعلى، كل هيدي الأمور. وبالتالي عملية البيجر هي استهدفت حالة الجهوزية لحزب الله، الاستنفار اللي كان مستنفره. عشان هيك لاحظ انه اسرائيل ما بلشت حربها الا من بعد البيجر ثم السيد حسن نصر الله. وانا دائما كنت اتوقع انه اي حرب اسرائيليه ستبتدئ باستهداف للسيد حسن نصر الله، لانه هو شخصيه له كتير محوريه بقلب مجتمعنا. لو شو ما صار مع المقاومه طالما هالرمزيه موجوده، امكانيه استلاد المقاومه من جديد دائما امكانيه وارده. على كل حال، فأنت من خلال ضربة البيجرز أنت أخليت بجهوزية هالجماعة. وطبعا أنت كشفت معلومات كتير كبيرة من برا. أنا قبل المعلومات، أنا من برا هدول الناس كانوا معروفين، لأنه إحنا بنيجي بنطلع كيف بتخيل في 2000 عسكري انكشفوا في هداك اليوم. طبعا هدول الناس كمان جزء منهم كان أو غالبيتهم بيشتغلوا بشكل سري. لا غالبيتهم علنية، يعني نحن مش عم نحكي عن ناس عم يشتغلوا بمطارح مش معلومة، لا هن أصدقاء ورفقة وشباب وعادي. بس هن جزء من هالجسم طبيعي. وقت طلعت هالانفجارات هيدي كلها هالكذا طبيعي أخلت بالجهوزية. الشيء الخطير ربما يكون بالموضوع، وهذا قالوا الإسرائيليين، إنه نحن المعلومات اللي جمعناها من بعد انفجار البيجرز، طبعا يبالغون الإسرائيلية، بس قالوا أنه تكاد توازي 3 عقود من المعلومات عن حزب الله. نحن جمعنا كتير معلومات لحظة انفجار البيجرز،
بلشنا نراقب الاتصالات وشبكات التواصل بين العالم مع بعضهم. مين راح ورا مين أنقذ مين، وين الأماكن اللي صار فيها انفجارات، وين صار في حركات تحركات غير طبيعية غير نمطية. طبيعي هالوقت تجمعهم أكيد بتكون جمعت أنت مادة ضخمة جدا. ما تنسى أنه مجتمعنا اللبناني بحد ذاته هو بيجبرك على، يعني هو بيكشفك بطبيعته أنه أنت بس إذا بتجمع داتا بعض المدارس على بعض المؤسسات على بعض الطرقات تكشف 70% من المجتمع. فعشان هيك أنا يعني أنا ماني شخص لا أمني ولا يعني إلي علاقة لا بالعسكر ولا بالأمن ولا عندي معطيات بهالجوانب. بس دائما بفكر أنه يعني حتما على من يفكر بمسألة الأمن والمعلومات والعسكر عليه أن يفكر بطريقة مختلفة تماما عما يفكر فيه. أنت عندك مؤسساتك، مستشفياتك، المؤسسات الاجتماعية اللي لك هيدي كلها سوا عم تنرصد 24/24 من يدخل إليها ومن يخرج منها، والداتا اللي إلها والإلى آخره. بالتالي في دائما جمع معلوماتي مرعب عنك. طب دائما جوا الحزب نفسه قديش الضربة هاي هزت التنظيم؟ هي قال السيد حسن انه هي ضربة كتير كبيرة وضربة غير مسبوقة. ليه كبيرة؟ ولكن كبيرة. انت بالنهاية الشباب اثارها عم بحكي الناس ظني انه في شباب بس انه هي طلعت هيك انفجار صغير واصبعين او شيء. اغلب الشباب تضررت، يعني عمت، فقدت البصر. هلا طبعا رجع بعدين انه لا والله مثلا عين تضررت، عين نوعا ما يمكن انه يرجع يشوف فيها، او بس انه انت عم تحكي عمليا عن انك شليته لهذا الانسان. يعني وقت اللي هو فقد بصره او فقد اصابيعه وبصره او فقد اجره ايده وعينه، يعني أو قصدك ضربة كبيرة انسانيا؟ مش عم بحكي بالمعايير الانسانيه، اكيد هي لا انسانيا أنا مجزره. فاهم انسانية جريمة كبرى. هي بالمعنى التنظيم العملياتي. ما أنا هذا اللي بسأله. انت يعني عم بتقول بس يعني هدول هذا الناس مش كبار، يعني هدول الناس مش من اعمار ممكن تكون من العشرينات لا توصل. لا عم بحكي على لعمر داخل البنية التنظيمية. انت مش ما حكيت، يعني ما اشرت انه انت عم هدول تحكي الناس شو عن مواقعهم. بغض النظر عن بغض مواقعهم، ما هي النظر. مش مرتبطه انه هن مواقعهم عاليه ولا مواقعهم عاديه. انت شليت جسم مثل ما هو، وجهت ضربه ضخمه جدا. هلا رغم هيك انا كنت عم شوف مشاهد منا قليله. يعني انا كنت عم شوف مشاهد لشباب، وهيدي مش نوع من العواطف، لا هيدي نوع من توازن رؤيه الامور. نهار انفجار البيجرز والشاب عينه رايحة وأصابيعه رايحين وإلى آخره، وهو عم بيقول له للدكتور يا دكتور أرجوك اعطيني أي شيء خلصني بحيالله طريقة، بدي أطلع من المستشفى. لأنه ما يعني أنه أنا بدي أطلع التحق بالجبهة، لأنه كان في شعور عند هول الشباب أنه ليلة الحرب بدها تبتدي. فخلصني يا دكتور، أطب لي إيدي بأي طريقة بدك إياها، عيني شوف شو بدك تعمل فيها، أي شيء بس سكر لي العين اللي ما عم شوف فيها، بس خدني. يعني بعرف أصدقاء هن انه شاب ما عم بيشوف نهائيا، رغم هيك هو بباله انه الشغل انا كيف بدي تابعه. هيدي جزء من توازن الامور. لحتى اقول انه البيجرز كمان ما تنعطى اكبر من حجمها على الطريقه الاسرائيليه، انه يعني هن ابادوا الحزب او كذا. لا لم يبيدوا الحزب ولم يجهزوا على الحزب بهيدي العمليه، ولكن اكيد انه اضروا بجهوزيه الحزب للحظه مثل لحظه 27 أيلول انه يغتال السيد حسن نصر الله. انت منك بالجهوزيه المثلى لتقدر تواجه هذا التحدي. أنا ليه بسألك؟ لأنه نفس المنطق اللي أنت فكرت فيه في سوريا عم بفكر هون، بمعنى أنه هدول الناس هم مش داخل جهاز أمني واحد، داخل أكتر من وحدة، داخل أكتر من جهاز، داخل أكتر من قصة. ففي باترن هيك بتقدر أنت فعليا تبنيه وتتخيل أنه أنت ضربت مجموعة، والمجموعة هدول 2000 ورا كل واحد 5 أو 6. فأمامك أنت مجتمع كامل انضرب، بالإضافة لجمع المعلومات. انت إذا بتحسب 2000 شاب، يعني أنت عم تحسب 2000 عائلة. يعني 2000 عائلة، أنت عم تحكي عن مجتمع طويل عريض. وهذا برجعنا اللي كنا نحكي فيه بالأول، اللي هي قضية الحاضن. عامل الحاضنة أولا، صحيح. عامل الحزب والعامل التنظيمي اللي طوال الوقت كان موجود وحاضر. صح. طيب في اغتيالات كنا من برا نطلع عليها نقول ولا هالقد مكشوفين. هسا أنا بالنسبة لي بعرف كتير منيح إنه مثلا بقرار إعلامي في حالة غزة ما في إعلان عن الناس اللي بتم اغتيالها.
سواء من صغار ولا كبار يعني. فإحنا الناس ما عندها يعني عموم الناس ما في حدا عنده كل المعلومات عن الاغتيالات إلا أصحاب يعني المعنيين. في حالة الحزب كنا نشوف كل يوم اغتيال ونقول يا الله يعني لهالدرجة مكشوفين. هذا شيء بتعلق كمية الاغتيالات اللي صارت للأفراد بتعلق بانكشاف في سوريا، بتعلق باستخدام اتصالات كل مرة كانوا بيحكوا بشيء لأنه يعني ولا بتعلق كمان بأنه في لحظة اللي هو قرر بده يستنفر أو بده يتأهب أو بده يتحرك وبده ينظم. كل هيدي اللحظات مجموعة مع بعضها كلها يعني أنت بالنهاية بنرجع بنقول أنت تواجدك الجغرافي بالضاحية الجنوبية لبيروت بمنطقة مقفلة قبل وبالحرب اللي مضت وبعد 100 سنة رح يؤدي لنفس مخاطر انك موجود ببيئة جغرافية محددة. هي بتخلق لك مخاطر كتير عالية يعني مداخل المنطقة ومخارجها وطريقة التحرك فيها وطريقة التحرك غير الاعتيادي فيها. هيدي يعني شو بنتخبى وراء اصبعنا، هيدي معروفة، اشياء معروفة. فطالما هيدي عم تتراقب ففي امكانية خرق عالية. طالما انه انت عم تتحرك بحروب طبيعتها مكشوفة للسماء ومكشوفة معلوماتيا وببيئات غير آمنة، هيدي رح تؤدي لانكشافك. طالما انك ما بتروح لأقصى الجدية لأصغر عنصر عندك بأخذ الإجراءات والاحتياطات، رح يضل يصير معك اللي عم بيصير. كمان في إشي تاني نمط اللي هو يتعلق بكمية ضربات البيوت. كمية مواقع وكمية بيوت انضربت كتير كبيرة. لا إسرائيل بالنسبة لها أنا بعتقد أنه هي ما كان عندها مشكلة تضرب اللي بيسوى واللي ما بيسوى طالما في احتمال أنه يكون بيسوى. يعني أنا والله بدي أجي على هيدي المنطقة أي بناية واجهتها باتجاه يمكن يكون في موقع حساس إسرائيلي أو إلى آخره بدي أضربها شو ما كانت. وإسرائيل للأسف لم تعاني في هذه الحرب من نقص ذخيرة، فكان عندها ما يكفي أن تضل تضرب إلى ما شاء الله. بشار من ناحية تانية طوال الوقت كان في إعلانات على أنه في ضربات استراتيجية ممكن تهز، مرة مصانع، مرة ضربات لمواقع عسكرية أو مستوطنات فعليا أو زيادة عدد تهجير. ومن مكان تاني طوال الوقت تعرف في الخطابات كنا نتطلع أنه هلأ في ضربة سياسية يعني مش ضربة عسكرية. في قصة كبيرة، في انظروا افتحوا التلفزيون في بارجة بدها تنزل أو على هذا النمط يعني مش بالضرورة افتحوا التلفزيون. بالحرب هذه ما صارت. ولا ما بعتقد كمان انه كان ممكن يعني السيد حسن يبالغ تمام بكمية التهديد والوعيد اللي صار على مدار الحرب كلها. في اشي كان بربطهم او في اشي كان بفشلهم. انا برأيي الحرب هي استكمال للسياسة بلغة اخرى يعني اذا بدنا نفهمها. بمعنى انت بدك تشوف شو الهدف السياسي لهالجماعة بالحرب. بمعنى انا قناعتي انه حزب الله اثناء مواجهته الاسرائيليين بهاي الحرب اللي انفتحت من 27 ايلول او من قبل من وقت البيجر كان عم بيحاول يلجم الاسرائيلي ويهديه اكثر ما عم بيحاول ينازله يعمل منازلة معه، لأنه كان قناعته أنه الإسرائيلي آخذ تفويض والأمريكي بظهره والعالم كله بظهره أنه يروح لإبادات يعني كل اللي عمله بغزة ولم يتوقف. ما بيكرر اللي عمله بلبنان بيكرره. فأنت ما بدك تخليه يوصل لهالمرحلة. لك دائما المقاومة تعمل بمنطق، وأنا مقتنع أنه هذا المنطق يجب أن يبقى حاكما لحد ما الموازين الدولية تتغير. انت بدك تستخدم اعلى قوة عندك، شرط ان يستخدم عدوك اقل قوة عنده. هذا شرط حاكم على عمل المقاومة. اذا انت بتخلي عدوك يستخدم اعلى قوة عنده، كارثة. انت طالما انك مقاوم يعني انت الطرف الاضعف. دائما بدك تروح للاكستريم بما لا يسمح بان يستخدم القوة
المنفلتة عنده. هو دائما هيك بشار، بس بعد اللي صار. واثنين انه انت بدك تترك اثناء الحرب فرصة التهديد بالمفاجأة بالردع. بحال كان هو رايح لخيار الإبادة. يعني بمعنى أنا على يقين أنه حزب الله كان بعد بضاين أشهر وكان قادر يضرب ضربات نوعية جدا، على يقين من هذا الموضوع. ولكن بنفس الوقت حزب الله بيعرف أنه في تهديد بالإبادة قائم. أنا بدي أدفع هذا التهديد وبدي خلي ورق التهديد عندي لأعمل توازن مع التصعيد فيما لو حصل. بالتالي أنا مهمتي بهيدي المرحلة واجه الإسرائيلي، مش نازله وامتص امتداده للحد الأقصى بما لا يكسرني. وأعتقد أنه حزب الله اشتغل بهيدي الاستراتيجية، لأنه برجع بقول لحتى اليوم ممكن نكون نحن بلبنان مقبلين على جولات أعلى بكتير من اللي صار بأول مرة. بس شوي من مكان تاني بتعرف يعني اللي انت بتقوله ممتاز وهو جميل، بس لما تكون الأمور محكمة بالشكل العظيم، ليه هذا السؤال بنسأل؟ يعني ما كانش ممكن ينسأل بسياقات تانية، بس بسياق الاختراقات، ضعف تنظيمي بأماكن، اختراقات من هون، ضربات من هون، صرنا نشوف فعليا انه كان في قرار بانه بدنا نعمل اشي او بدهم يعملوا اشي وما عرفوا يعملوه او ما قدروا يعملوه. لا، برأيي لو بدهم يعملوه لا بيعملوه، لا هني قادرين. بس الفكرة وما فيها انه اوكي، هي في عندك اكتر من مسألة. انه جيد انت عملت ايقاف للحرب لا تعالج خلل او مجموعة نقاط ومكامن فيها خلل، هذا شيء كتير جيد. وربما انا يعني وقت اللي توقفت الحرب كتبت هيك شغله انه انها يد الله في التاريخ. يعني ما انا برايي ما كان في شيء بيوقف الحرب الا انه ايد الله دخلت بالتاريخ، يعني لحتى توقفها بهيدي اللحظه. قرار ايقاف الحرب برايي كان قرار ذكي. انت استنزفت الاسرائيلي بالمقدار اللي بتقدر تستنزفه، 1 و3 أشهر. عم تشتغل انت ما بين السياسي والعسكر وما بين مجموعة عناصر متغيرة. اكيد استمرار الحرب فيما لو نتخيله بظل سقوط النظام بسوريا ودخول جماعات عند ثأر تعتبر انها لديها ثأر مع حزب الله والبيئة الشيعية والى اخره، هو شيء مريع اذا فكرنا فيه من هالنحو. واكيد التوازنات كان حزب الله عم يدرسها بشكل كتير منيح. انا بعني لحد هيدي اللحظه ارى انه حزب الله اذا نوى بمعنى يعني يفرج الاسرائيليين ما لا عين رأت ولا اذن سمعت، هو قادر. ولكن بياخد هذا القرار وقت اللي بتكون الامور واصله لمطرح يعني اسرائيل تأكد أنها لن تعود إلى الوراء، يعني بمعنى خلص رايحة للنهاية بخياراتها، بيروح هو إلى النهاية بخياراته. فما قام به بالنهاية هو حرب كان مساند فيها، حافظ على دوره الإسنادي طول هيدي الفترة، ثم وقت تعرض للضربات حافظ على بقائه اللي برأيي هو بحد ذاته بقائه إسناد للمسألة الفلسطينية، بانتظار لنشوف تفاعل الأمور كيف بده يروح صوب. أنا أعتقد يعني برجع بقول ما بديش أكون عم خوف الناس، بس إنه ممكن بأي لحظة نروح لجولة تصعيدية أخرى من أجل تعديل الموازين. ما بعرف، إما إسرائيل يكون بدأ إنه أنا بدي شيل حزب الله نهائيا، أو يكون حزب الله بده إنه لا أنا لن أرتضي بالوضعية القائمة إلى ما لا نهاية. بشار سقطت فكرة محور المقاومة بشكله ما قبل 7 أكتوبر. برأيي نحن أمام مش سقط، نحن أمام شكل جديد. هو قصدي بس إنه أكيد إنه هي شكل الهلال وما الهلال. أنت هيدي أسئلة بتسألني إياها يا رجل، مش معقول يا راجع الضاحية. أكيد شكله اللي كان لا يمكن أن يستمر عليه، يعني ما في. سوريا راحت، لا قصدي بمعنى ليه بطل محدودية الفعل بالعراق، وكل فاعل فعليا هلا عم بفكر بشكل محلي أكتر. يعني طبيعي إحنا طبيعي وصار في رادع شديد فعليا على مستوى الاحتلال. هيدي مش مشكلة، هيدي بالظروف يعني على تتحسن تتغير ترجع بتتغير طالما أن تبقى حركة حماس موجودة في قطاع غزة، حتى لو أخذت عدة أشكال وحتى لو قالت جسم سياسي مش جسم عسكري، هذا جيد.
بقاء حزب الله هو جيد. المسائل في سوريا إلى أين يمكن أن تذهب؟ برأيي أنا متفائل على المدى الطويل مش على المدى القصير. لا، على المدى القصير متشائم جدا جدا. يعني هي الكيرف اللي لها، أو إذا بدنا نرسم لها منحنى، هي نزولا سوريا بظن من هون ل4-5 سنين ثم من بعدها صعودا. ولكن الأمور أنا برأيي ممكن تروح بالمنطقة نحو حقيقة تشكل جبهوي جديد، وربما يكون بعناوين جديدة بأساليب جديدة. كل شيء متوقع. الأهم بالنسبة لإلي إنه الانتصارات الإسرائيلية أكتر ناس بيعرفوا إنه هي منا مستقرة، مش واقفة على أرضية مستقرة. المشروع الإسرائيلي يتفجر من داخله، هي نقطة إيجابية إلنا. وين واقف اليوم حاضنة حزب الله بعد الضربة هاي؟ أكثر تمسكا بحزب الله والله بكتير. ليه؟ أخي عندك دولة، عندك خصوم للحزب. إذا أنت بدك تترك والله هيك كنت أقول لك لك إذا أنت يعني عندك إسرائيل أنت أصلا من ناحية وظهرك إذا كمان بتولد بلبنان، هيك خليني أقولها بهالطريقة، بتولد بلبنان شيعي ببيئة شيعي، فأنت حتكون بالغالب يا حزب الله يا حركة أمل يعني، أو إنه مثلا حزب شيوعي، بس عرفت شو شيوعي شيعي يعني، إنه بالآخر حجم الكراهية والعداء اللي قدموه خصوم المقاومة للمقاومة قاطبة، يعني ما ممكن تخلي إنسان يفكر بجدوى المقاومة دقيقتين على بعض، مستحيل. يعني في منطق ثأري لخصوم المقاومة يتعاطون معه، شيء كتير غريب بلبنان، مع العلم أنه يعني المقاومة بلبنان أنا برأيي كان أداء السياسي أداء مثالي حقيقة. رغم هيك على الكبير والصغير أي مشكلة اقتصادية اجتماعية سياسية دولية بدهم يلبسوها لا حزب الله ولا البيئة الشيعية ولا دولة ما بدها تعمر بيوت الناس اللي انضربت، دولة مش سائلة على هول الناس إذا بيعيشوا أو بيموتوا، دولة صبح وظهر وعشية ناطرة أي مسافر جنوبي من منطقة الجنوب يمرق على المطار ليوقفوا الطيارة 6 ساعات لأنه فيها ناس من الجنوب بدنا نفتشهم كتير منيح. هي مش دولة هيدي. أنا ما شايف حياتي رسميا بقولها مش دولة مع كل مستتبعاتها يعني. شو هذا؟ ما على علمي صاير هيك إلا بأنظمة الفصل العنصري وعندهم هيك سلوكيات. هيدي منا دولة عندنا بلبنان. واضح لي من شي خارجي، بس جوا الحزب نفسه في إشي بتعلق بمستوى الخطاب، مستوى التعبئة، على مستوى الإعلام. يعني نساك من الأعداء. أنا مبسوط بشغلة إنه وأنا مني شخص حزبي، بس ملاحظة يعني، بس إنه أنا من هالبيئة. أنا برتاح وقت اللي بلاقي في عمل أكتر من الحكي، يعني برتاح، فأشعر أن هناك عمل أكثر مما هناك كلام. بحكيش على الحزب نفسه، هلا أنت بتحكي على مستوى عسكري، على البيئة الاجتماعية. خلينا على البيئة. شو العمل؟ خليني أقول لك البيئة الاجتماعية اليوم كل إنسان عنده جار أو خي أو حدا بيقربه شاف إنه إصبعه راح أو عينه راح. مش هن الإسرائيليين قالوا إنه هاي بدنا نخلي حزب الله وبيئته كل ما يفكروا بقتالنا ينظروا بوجوه هالناس. صح، هني قالوا نحن بدنا إياه ما تقتل لحتى يضلوا يشوفون قدامهم. تحولت للدافع للقتال، تحولت عكسية تماما. كل يوم الصبح من الشخص اللي ما له علاقة لا بالمقاومة ولا بالله ولا برسوله، للشخص المؤمن والملتزم، للشخص اليساري، كل البيئة الاجتماعية. كل ما منشوف شاب، نحن وماشيين بالشارع أخي، أنا بكون رايح أظهر أعمل رياضة على المنارة ببيروت، بكون عم بركض بشوف شاب قدامي هيك أصابيعه أو عينه أو شيء، بقول يعني لا طيب الله لنا العيش وإسرائيل بعد موجودة. لو بده يكون آخر يوم من أيامنا. عرايت صديق لإلي، عيب علينا نترك بيت بإسرائيل في له 4 عواميد لنهد بيوتن على روسا لو كان آخر يوم بحياتنا. ما عادت المسألة مسألة ايديولوجيا وإنه نحن شو ايديولوجيتنا وشو، مش مسألة ايديولوجية خيي. صار أنا من منطقة عشائرية يعني، صار مشكل ثأري شخصي.
لو ما بقي منا إلا طفل بده يقاتل الإسرائيليين. مستحيل. وبعتقد أنه هذا اللي عملته إسرائيل بمنطقتنا ككل. يعني هذا اللي عملته بغزة، وهذا اللي عملته بلبنان، وهذا عم تعمله بسوريا. وأنا مش زعلان. منيح وقت إذا في حدا نسيان أنه عدو إسرائيل، منيح إسرائيل ذكروا أنه أنا عدوك. إسرائيل بالبطش اللي عم تبطشه، بالطريقة اللي عم تشتغل فيها، والله عم تزرع حقد وثأر شخصي عند كل حدا منا لو بعد 100 سنة. ولا أعتقد بلحظة من اللحظات سيندم اليهود على خراب نتج منهم مثل الصهيونية. رح يعتبروها هي وصمة عار بتاريخهم اليهودي، وأنا متيقن من هذا الشيء. كل بتحليلاتك انت بتنتبه انه احيانا بتكون ايجابي احيانا بتكون سلبي يعني، او احيانا تدفع حالك باتجاه ايجابيه؟ يعني عم نحاول شو النصف الممتلئ من الكوب. هل هو راح النصف الممتلئ، هل بعد في النصف الفاضي. بس انه لا نشرب قهوه. شو هذا شو بدنا نعمل؟ بشار، انا بالعاده بترك المايك للضيف، الرساله الاخيره بتعرف هذه هيك يعني مساحه مفتوحه. يا ساتر. فلكم المساحه الكامله في يعني لك أنا بعتقد أنه فكرة المقاومة اليوم الكل صار مقتنع فيها بمنطقتنا. بدك أقول أكتر أنه حتى يعني نظام مثل النظام السعودي، شخص مثل محمد بن سلمان وقت عم بيشوف إسرائيل فلتاني بهالطريقة، مش عم بحكيها لأنه هو مقاوم أو هو عينيه مسألة المقاومة، بس اليوم ما في حدا بالمنطقة كلها على اختلاف أطيافها مبسوطة بفكرة انفلات إسرائيل إلى ما لا نهاية. لأنه هو انفلاتها فعلا إلى ما لا نهاية. يعني لا بتعود تشوف السعودية، ولا بتشوف خليج، ولا بتشوف قرن أفريقي، ولا بتشوف أناضول، ولا بتشوف شيء قدامها. وبناء عليه يعني شو إن هذا الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدو. نحن المشكلة إنه نعرف عدونا بس ما منتخذه عدو. يعني ما منحول هذا الاستعداء لسياسات حقيقية منمارسها. أنا بعتقد إنه من بعد طوفان الأقصى أيا تكن نتائجه، وربما هذه أشرف مقتلة صارت بالقرن المعاصر. وعادة المقاتل من هالنحو تولد نهوض مش عادي. لك أنا أشبه الشباب بغزة وعنا بلبنان بالساموراي. كيف هذا اللاست ساموراي، إنه أنا رح أقتل واندبح، بس أنا مش رح أرضى إنه كرامتي تنهان، ولا رح أرضى بتحديث على الطريقة اللي أنتم بدكم إياها. إذا الحداثة هي بإني افتقد كرامتي، فأنا ما بدي هيدي الحداثة. أنا رضيان بالمجاهل اللي أنا عايش فيها، ورح قاتل، وبعرف حالي رح موت ورح قاتل. وأنا بعتقد إنه من الفوائد عن جد هيك إنه أنا كل ما بشوف جرحى هلا أنت وقت اللي ذكرتني بالبيشرز يعني هيك ذكرتني بأصدقاء هن كل ما أشوف حدا منهم مش مزح يعني بقول إسرائيل لو سقطت كل أنظمتنا السياسية الداعمة والمؤيدة والمساندة، لو الأنظمة لو بتطلع بكرة ما بعرف مين محمود عباس بيقول بدنا سلام، أنا بالنسبة لإلي لا بيقطع سلام ولا بيقطع اعتراف ولا بيقطع. بيننا وبينهم في بس دم وجسس، بيننا وبينهم في قتال، ما في شيء تاني. وبعتقد هذا أفضل شيء صار بهيدي المنطقة، لأنه هو يقوم هيدي المنطقة بالاتجاه اللي لازم تروح عليه. فهيدي كلمة شكراً. دموية. شكرا جزيلا، يعطيك العافية. الله يعافيك.